اليوم غادي نهضروا مع ساره القرمودي. ساره عندها ان ماستر اون فينانس ولات من بعد سكرام ماستر ودارت لونتربريز ديالها. غادي نهضروا على بزاف تاع المواضيع منهم سكرام ماستر شنو تيدير، لونتربرونيا في المغرب، المقارنه ما بين الخدمه في البي تو بي مع البي تو سي، وشكون اللي احسن شكون اللي تقدر تتعلم فيه اكثر. غادي نهضروا على الامراض النفسيه، الكتوبه، وبزاف تاع المواضيع وحدين اخرين. الا كنتي كتسمع البودكاست على احدى المنصات الصوتيه سواء جوجل بودكاست، ابل بودكاست، سبوتيفاي وغيرها من المنصات، ما تنساش تعطي الريتين ديالك البودكاست وتفولويه. الا كنتي كتشوف البودكاست في يوتيوب ما تنساش دير لايك وسبسكرايب. جاست كويك نوت علاش ديما كندير هذا الانترو، وكان زعما نهضر على انك خصك دير لايك وسبسكرايب وانك تريتي البودكاست. حيت فاش البودكاست كيتعرف نقدروا نجيبوا مور انتريستينغ جاست، يعني نقدروا نجيبوا ضيوف اليوم في شكل يقدروا يعطونا الاكسبيرينس نتاعهم. حيت ان كريتير اللي مهم بزاف فاش كان بروبوزي على شي جاست انه يجي للبودكاست هو واش البودكاست معروف ولا لا. دونك قد ما كاين فيدباك، قد ما كاين ناس كيتابعوا البودكاست، قد ما انك تدير لايك وتبروبوز البودكاست على الناس اخرين وكيطلع في الالغوريثم تاع يوتيوب، وانك كدير الريتين ديالو في بعض المنصات الصوتيه وكيتعرف، فغادي يكون احسن بالنسبه للكاليتي نتاع المحتوى اللي تنديرو. حيت غيكونوا ناس اخرين اللي عندهم تجربه احسن وعندهم تجربه كبر، وناس اللي نبغيو اننا نسمعوهم لواحد ساعه ولا ساعتين في ان بودكاست. هذا هو الهدف، ماشي الهدف هو انني نبقى ديما نصدعكم. نتمنى انك تستافد من البودكاست اليوم. بودكاست زوين وعامر بالمعلومات التطبيقيه كما ديما براكتيكال نوليدج، شي حاجه في شكل. نتمنى انك تستافد منه، انه يعجبك. and let's go. كي دايره بعدا؟ صافا صافا فين؟ الحمد لله. انت صافا؟ الحمد لله. فين هاد الغبور؟ صافي هاتي وي نيامات كريدي ايمو من نيامات غافريك. وي صافا كي دايره بعدا؟ كي داير بورغون؟ صافا صافا لاباس عليه. كاين شي برد ولا والو؟ ولا ماما لا باقي، المهم بدا كيتحرك البرد شويه. انا يفر. علاش انت ما بقيتيش في كازا؟ لا انا دابا في افران، خدام ديستونس. رجعتي لإفران؟ خدام اوكي ديستونس من ايوا. المهم صافي دابا تقريبا شي عام ونص وانا ديستونس. المهم واني ماشي عام ونص وانا في افران، دونك من فهمتك. ايامات كوفيد. يا يا كنتي في من انا جاي لا انت كازابلانكا؟ وي وي كنت. ايش لا جو بونس كنت في واحد. ان فيت واش كان فيرتوال ولا فيرتوال؟ كان؟ واقيلا فيرتوال ومن ان اجايل. الفيرتوال لا ما كنتش حضرت له. اوكي سامر. ولا شفت واحد القضيه اخرى عاوتاني في لينكدين ديالك، ما بقيتي كتبارطاجي، غبرتي علاش؟ ذكرت ما نساليت. لا شارج لا شارج لا خدمت شارج. مزيان. شنو كنتي كدير ابار؟ المهم شنو كنتي كدير من غير زعما من بعد من بعد شنو كنت من بعد كندير من بعد كريدي من ايمو بعد ما من تفرقنا؟ بعد؟ ما بقيتش خدام. يا من بعد en fait j'ai monté ma propre start-up. اوكي. ياك من بعد صافي وابخي فوالا دابا رجعت نخدم en tant que scrum master. اوكي شنو رجعت علاش شنو كان عاوتاني. ستارت اب؟ شنو كان فيها زعما؟ علاش كنتي خدامه؟ En fait start-up كنا نيت كنديرو développement mais c'était sur pour des marketplaces. بحال كنا اش؟ كنديرو ديفلوبمون لي ماركت بليس. زعما علاش خدمنا اه ولا اه ز... اكزاكتومون ان فيت. يا علاش خدمتو زعما؟ شنو هما لي بروجي علاش خدمتو؟ كانوا دي بروجي انترن وكانوا دي بروجي بور دي كليون. امم لي بروجي انترن كنا خدمنا على واحد لابليكاسيون garagi.ma اللي كنتي شفتيها. يا سي يا صراحه ما شفتهاش مي كنتي صيفطتي مي المهم ما تيليشارجيتهاش وي صيفط يا لي شفت دابا. يا شفت وي لاباج. المهم داكشي اوكي. علاش كانت كراجي؟ علاش شنو كنت كدير زعما؟ En fait, l'idée derrière, c'était, il abrite, en fait, d'abord, المشكل اللي كاين في le secteur automobile, امم plutôt le secteur de la réparation automobile, c'est que امم اي اللي مع القام يدار كينوض يحل الكراج. امم ياك دوكو واحد عنده الطوموبيل، نهار كتخسر له الطوموبيل كيصدق. المهم
بحال قلتي الى دو فورت شونس انه يدي طوموبيلته لواحد ماشي كومبيتون ما كيفهمش في لا ميكانيك اوكي. منشكار يدي طوموبيلته عند منشكار اللي غيخسر ليه الطوموبيل دونك ليدي ديغيغ ديك لابليكاسيون سي كو حنا بحال قلتي نوريوهم الحريفيه ديال بصح اللي الناس كيغوكومونديوهم اللي فوالا سي دي فري ميكانيسيان ماشي غير حيت عنده فلوس حل الكراج وجاب دي ستاجير وقال لهم خدموا لا ميكانيك اوكي. يقدر يصاوب لك الطوموبيل الا عندك شي زهر طيح فيه يصاوب لك الطوموبيل الا ما عندكش شي زهر يخسرها لك امم انت وزهرك انت وزارك اوكي وزهرك اكزاكتلي يا دابا هذا وشنو كان البيزنس موديل نتاع كراجي كيفاش كنتو نتوما كتربحوا فلوس كيفاش كيفاش نربحوا امم الفلوس زعما فهاد لابليكاسيون بالضبط غندوزو لي بروجي الاخرين في البروجي نتاع كراج زعما كيفاش كان البروسيس باش نتوما زعما اون طونك اونتربريز كتدخلوا ان بينيفيس En fait, l'idée derrière, c'était بحال اللي قلتي شويه كتنيغوسي مع لي غاراجيست en même temps كتزيد واحد لا مارج على لي زوتوموبيليست مي اون فري امم كتقام بحال قلتي لي زوتوموبيليست كيزيدوا اون بو زعما فوالا اون بوتيت سوم اللي ما زعما ما تامباكتيهمش بزاف مي هذا سي لي بحال قلتي هذيك سي لو رابور كاليتي بري ديك لا حنا كنعطيوك اون كاليتي سوبيريور اوكي وعاد حنا اون تو غارونتي بزاف ديال لي بريستاسيون اللي واحد اخر ما يقدر ما يغارونتيهمش لك اوكي وكيفاش كنتو كديروا الريتين نتاع لي كراجيست زعما كيفاش كنتو كديروا داك ان فيت في الاول ان فيت هذا سي ان بروسيس ما سيتي با ماشي غير كتجي وكطيحي على على البيزنس بلان ولا على اوكي في الاول بدينا بروكوموندي لينا اللي كيعرف شي واحد كيريكومونديه وابخي من بعد لقينا المهم بقينا فريمون سي ان بروسيس ماشي جينا وطحنا على لي بون كراجيست مي ابخي كيفاش طحنا عليهم فريمون حتى مشينا عندهم ولينا كنصاوب عندهم لي فواتور كنشوفوا الفيدباك ديال لي جون اللي كيدوا عندهم الطوموبيل فوالا زعما كانوا بزاف ديال لي كريتير اللي خلاونا نطيحوا نقولوا ايفيكتيفمون هادو سي دي كراجيست اللي كي كنقولوا سي دي بيرسون اونيت سي دي كومبيتون وعاد لي كراجيست اللي كنا كنتعاملوا معاهم سيتي با دي جينيراليست سيتي دي سبيسياليست باغ مارك دو فواتور زعما عندك بحال دابا انت عندك اودي غنصيفطوك عندهم الاودي ما نصيفطوكش عند واحد كيفهم في تويوتا مثلا عندك تويوتا غنصيفطوك عند واحد اكسبير في تويوتا هادو سي دي زيكسبير كتعطيه طوموبيلتك ما تيقولش لك خليها ليا نديها تيقول لك انا ما كنفهمش في هاد الطوموبيل زعما نقدر نريكوموند لك شي واحد يقدر يفهم فيها ماشي كيبدا يخرمز لك في الطوموبيل وكيقول لك راه خصك تبدل شي بياسه ولا خصك شي حاجه اوكي الا ما عرفش كيقول لك ما عرفش اوكي وكنتو خدامين في كازا ولا كازا ومدن اخرين ولا فين بالضبط لا غير كازا بدينا غير في كازا اوكي هذا البروجي كراج ومن بعد لي بروجي اكسترن اللي خدمتوا عليهم بحالاش هذوك سيتي ديال دي كليون كاين اللي كان في المغرب وكان مي سيتي بلوس على برا كانوا كيجونا دي كليون على برا لوروب ولا لوروب وجاونا حتى من سميتو سيتي من لوروب وسيتي حتى جاونا حتى من دبي ومن الجولف اوكي الجولف والبي وكيفاش كتلقاو هاد لي كليون هادو واش ايوا لا فيريتي شنقول لك ظهر شي ان فيت سيتي شي كيجيب شي سيتي واحد ان فيت سيتي دي ريكومونداسيون اوكي دي ريكومونداسيون كتلقى شي واحد كيريكومونديو البوشاوري سيتي بلوس جو بوشاوري اوكي بحالاش لي بروجي اللي خدمتوا عليهم لهاد لي كليون زعما دي سيت ويب دي زابليكاسيون موبيل سيتي جوستومون سيتي لو ميم كونسيبت سي دي ماركت بلايس بحال كيف ما درنا لي كراج كاين اللي كيقول لك انا بغيت لي ريستورون كاين اللي كيقول لك انا بغيت مالي نضادر كاين اللي كيقول لك انا بغيت الفلاحه كاين اللي كيقول لك انا بغيت لي كوافور كاين اللي كيقول لك انا بغيت لي فوند ميناج كل واحد كيقول سي فريمون بحال لك سي دو ميم برودوي غير حنا اون لو بيرسوناليزي اوكي وعلاش ما بقيتيش في الانتربرونيا مشيتي سكرام عاودتي رجعتي للصالاريا ان فيت سي بلوتو المهم زعما هذيك سي اون لونغ هيستوار مي عاوتاني حتى ليكيب جو بونس كو سي زعما لو كوفيد نوزا ان بو امباكتي ان فيت سي بلوتو نوزا ديموتيفي الصراحه ديموتيفا ليكيب كامله وليكيب كامله الى ابوندوني دوكو درنا علاش ديموتيفات زعما شنو كان ما كانوش ديك ليون ولا
Euh, en fait, c'était des fois tu joues les clients, Hmm. des fois ما كتلقاش les clients justement. Mais عاوتاني c'était tu فاش كيجوك les clients, c'était pas قبل c'était pas pareil que avant le Covid. En fait, la différence c'est que قبل le Covid, تكون عندك بزاف ديال les choix. Hmm. Avec le Covid, quand tu es obligé de travailler avec le client parce que هو اللي جا في اوكي او هاد la لا période. قبل كنتي كتغوفيزي زعما جاك شي كليون؟ Avant, علاش شنو الكريتير؟ حيت عندك en fait عندك بزاف ديال لي شوا دي فوا كيكون غير زعما لو كريتير دو بري كيقول لك في لا نيغوسياسيون تيبان لك en fait avant tu pouvais pas travailler à perte امم. mais avec le Covid tu travailles à perte غير pour couvrir les charges اوكي فهمتيني. اوكي. شنو اللي كان عندكم زعما في ليكيب لي ديف شافت بروجي؟ لا كانوا deux équipes en fait كانت équipe de développement ou équipe métier. امم. ميتي بحال قلتي ماشي ميتي باش كتفهم لو بوزوان ديال لو كليون كتقدم عليه ماكيت وداك الشيء. امم. اوكي دونك جا كوفيد ما كانوش دي كليون المهم هادي لا en fait يس. اوكي. جا كوفيد كانوا لي كليون امم. مي لي كليون ما بحال قلتي طيحوا السوق en fait. اوكي فهمت. كيقول لك انا جو بو با جونغ لو بودجي اللي كنت غنعطي قبل من الكوفيد ماشي هو البودجي اللي غنعطي دابا افيك لو كوفيد. اوكي. دوكو tu te retrouves كتقول سي بون نخدم معاه juste pour couvrir mes charges. اوكي. Ou quand je parle de charges, je parle تخمين فيها حتى لي صالير. امم. فهمتيني زعما دوكو كتخلص الناس اللي خدموا زعما وي كنخدموا لك مي اون تو دون داك لو بري اللي ما غنربحوا معاك والو امم. وعاد زيد صبر عليا. دونك اوكي. شي كيصبر على شي دونك سي توت اون شين واش يقول لك صبر عليا كشي عند ديفلوبر كيقول لك صبر عليه كشي عند اخر كيقول لك صبر عليه دونك تسنى فهمتي. يا دونك هذا هو الريزون برينسيبال علاش زعما. وي وي اوكي ومن بعد شنو وقع صافي شنو درتو حليتو الشركه ولا شنو ولا باقا الشركه مونطي ولا؟ جوستومون اللي زعما سكي بيان سي كو كاع اللي خدموا معانا زعما خدموا بلاصه اخرى زعما بيرسون نا شومي بيرسون نا زعما فوالا فريمون في لا ميم بيريود اللي سي بون عينا فيها. المهم سي مكتب باسكو كلنا خدمنا في لا ميم بيريود اوكي كاملين كل واحد جاتو اون بروبوزيسيون ماشي بلاصه اوكي vraiment في la même période. Du coup, on s'est dit, c'est خير. اوكي داكشي وقع C'est لسبب. toute l'équipe. C'était pas واحد مشى وبقاو أربعة. C'était vraiment toute l'équipe في نفس la période جاتهم des propositions. Donc, سبحان الله داكشي جا. سبحان الله داكشي vraiment جا دقة وحدة. C'était même pas planifié en fait. Vraiment, جات vraiment دقة وحدة. تالما جات دقه واحده بك جاتهم في شكل كيجي كيقول لك راه فوالا جاتني اون اوف بلاصه اخرى وداكشي كتلقى الاخر تيقول انا جاتني اون اوف بلاصه اخرى كتلقى كلشي جاتو اون اوف. صافي ديك كان مكتب انكم كان مكتب فريمون كان مكتب اننا اون اريت في ديك لوكيزون. اوكي باسكو جوستومون كون وقعش هاد ليفينمون كنا نقدروا نكملوا افيك لي سبور زعما اون افي ليسبوار حتى لا موتيفاسيون كان داك ليسبري ديكيب فريمون اون ايتي اون ايكيب سودي كنا. اوكي لي ديفلوبر اللي خدمتي معاهم واش كيفاش كان الريكروتمون واش سولون ديبلوم سولون ليكسبيريونس زعما كيفاش كتريكروتو؟ انا en fait كان j'avais un associé c'était un tech lead هو اللي كان شاد لا بارتي تك دونك فوالا كان تيدوز معاهم لونتروتيان كوتي تك وانا جيتي بلوتو كوتي بيرسوناليتي زعما كنشوفوا كي كنقولوا واش لا بيرسون غنرتاحوا معاه في الخدمه. شنو الكولتور اللي كانت عندكم ولا ما كانش زعما لي فالور ولا شي لعيبات بحال هكا اللي كنتي؟ on était plutôt orienté lean في l'option ديال لو فيت اننا اي حاجه اللي سيتي فريمون اي حاجه اللي غتضيع لنا الوقت واللي زعما اون ايتي انتي غاسبياج. اوكي كنا كنقلبوا على لو مينيموم حتى en termes d'investissement on investissait le minimum حتى avec nos clients كنا كنقول لهم قلبوا على فريمون الام في بي اللي غتيستيو بيه الكونسيبت. اوكي اتيل بوين كانوا كيقولوا لي دي كليون تيقول لي انت زعما اول بيرسون كنتلاقاو بها اللي ما بغاش تربح فلوس زعما ماشي ما بغاش تربح فلوس زعما جوغي كنت نقدر نبيع نقاد لهم ان برودوي بارفي ونقول لهم
يلا احنا نديفلوبيو ليكم ابخي لما تمشاش شغلكم هذا. امم مي لا اون ايتي با فهاد لا ديمارش، اون ايتي فهاد لا ديمارش ديال صاو خرج فريمون بان ام في بي غير بور تيستي الكونسيبت. دايوغ جو سي با لا كنتي تبعتي معنا لا استراتيجي اللي كنا درنا نيت في كاراجي. اون ا ديماري بواحد لا فوي اللي فريمون سيتي زعما افيك زيرو انفستيسمون ان فيت، امم سيتي جوست بور تيستي الكونسيبت. امم عاد ابخي بوتيت ا بوتي بدينا كنقادو لي شوز. امم غير اون باج كتدخل فيها دو بوطون، واش باغي ان كاراج ولا لا، واش زعما واش خاصك ان ميكانيسيان. الا كنتي انتريسي كتورق على ان بوطون كيعطيك ان فورمولير فيه سينيو كني نمرة التليفون صافي. ابخي كي وصلنا داك لو فورمولير حتى هو ما كناش خاصين فلوس، كنا حاطينه في واحد السيرفور فري اللي راسو الباك اند ديالو عاطيه بيك فهمتي. يس سيتي ميم با دي فري ديفيرجمون، سيتي ريان، سيتي فريمون لو مينيموم. وكيوصلك النيميرو التليفون ديال ديك لا بيرسون اللي باغا داك لو ميكانيسيان صافي كتعيط ليها ابخي باغ تليفون. امم C'est comme ça qu'on a testé un peu notre concept sur le marché. اوكي وكانوا فاش بديتوا المهم نرجعوا لهاد اللعيبه هادي فاش بديتوا هاد السيت هذا كانوا الناس اللي زعما انتريسي زعما هادشي اللي خلاكم انكم تمشيو في ليدي ولا قلبتوا البيزنس موديل ولا كيفاش زعما شنو كان الفيدباك؟ En fait, في الأول بدينا ما بديناش en mode start-up، يس بدينا en mode entreprise. خاصنا نانفيستيو باش زعما الا ما انفستيش سي اون با انفستي واحد البودجي كبير راه ما غنجحش لونطربريز. اوكي مي مي بدينا في لي زيشيك، ايشيك مورا ايشيك مورا ايشيك، حتى فريمون هذاك لو كونسيبت ديال اللين ستارت اب ديال يقول لك الفو بيفوتي. امم فريمون هذاك جو بونس كو هذاك هو اللي عتقنا. باسكو سي اون نافي با بيفوتي كل ما طحناش على دو بيفو، باسكو فريمون فاش كيقول لك بيفوتي سي كو ديك اللعبه ديال كاع داك الفلوس اللي حطيتيهم لوحهم وبدل وبدا من الزيرو. اوكي فريمون هادشي اللي درنا حنا كلشي عرفتي كنا اون نافي انفيستي بزاف ديال الفلوس في لو ديبي، اوكي ولقينا ان داك لو بيزنس بلان الاول اللي خسرنا عليه الزبابل ديال الفلوس ما مسلكش اللي هو حيت ما باغيش. اللي هو شنو هو البيزنس موديل اللي هو ديال الكراج نيت لا اللي هو ديال سميتو حنا ديال جوستومون ديال لي كاراج. مي سيتي با ان فيت سيتي فينالمون شنو لقينا ان لي جون ils cherchent لي سبيسياليست في لا ميكانيك اللي غيعطيهم طوموبيلتهم غيصاوبوها لهم. اوكي ما باغيش داك الكاراجيست جينيراليست اللي جا ان فيت في الاول بيزنس بلان سيتي كيسحب لينا ان الناس تيبغيو غير يعرفوا دوك لي بوتي كاراج يجيو في دروبه. دوك حنا ليدي ديغيغ سيتي غير غنبينوا لكم دوك لي كاراج في دروبه. ابخي نو لقينا ان لي جون سون با انتريسي بداك لو كاراجيست اللي بالضرب جيبوا لي حتى في الشارع جيبوا لي كبير صغير، مي خاص يكون اكسبير في لا مارك دو ما فواتور. انا باغي كاراج يكون حتى شاد ليا كارتي كامل ولكن نعطيه طوموبيلتي صوبها ليا. اوكي هذا هو البيزنس بلان اللي طحنا فيه. مي هذا لو بيزنس بلان كل ما ايشويناش ما كناش غنلقاو. اوكي وباش عرفتوا زعما انكم انكم ايشويتوا ماشي زعما ما عرفناهاش في الاول. لا ايشوينا باسكو ما كيجيك حتى شي واحد اوكي ما كتلقاش لي جون اوكي انتريسي دون كونسيبت. ولكن شحال داكشي ما عرفتوش في الاول شحال خدات ديال الوقت باش عرفتوها؟ شحال خدات ديال الوقت سي با ما رديناش البال زعما ما نقدرش نعطيك. اوكي وهاد القضيه ديال كون نيتو مود اوكي في الوقت غير انت والتكليد انت والاسوسي. كنت انا تكليد وكانت معنا بحال قلتي بي او برودكت هي اونر اللي شاده لو لا بارتي ميتي. وصافي وكانوا معنا اون كومونسي باغ دي ستاجير في الاول. ابخي المهم هما بداو معنا من الاول فروم سكراش كي كنقولوا. وإن فوا ترقعنا ولا عندنا شويه ديال الفلوس باش نخلصوهم خدمناهم درناهم سي دي. اوكي واش كان المهم نرجعوا للين ستارت اب واش كان دي انفستيسمون زعما كيفاش كان الانفستيسمون واش غير الفلوس ديالكم ولا كان شي انفستيسور اكسترن ولا في الاول بدينا بفلوسنا. اوكي مي اون ا بينيفيسيي من ديك لا سوبفونسيون ديال لا سي سي جي. اوكي مي اوغوزمون تعطلات ديك لا سوبفونسيون باسكو كون عطاوها لنا في الاول كنا غنخسروا زبال ديال الفلوس وغنقولوا ما صدقش الكونسيبت وغنرجعوا في حالنا. بدينا بفلوسنا خسرنا فلوسنا. اوكي لو طون اللي غتوجد لينا ديك لا سوبفونسيون شحال خصنا نديرو فريمون في هاد لا بيريود ما عندنا والو اون دوا سوفي لونتربريز.
اي دوكو هنا ديك الساعه كتقول صافي ما عنديش فلوس، ما عندي ما نخسر، ما عندي ما نخسر. امم دونك شنو ندير؟ خصني نفكر في شي طريقه اللي غتكون غونطابل سون انفستيسمون. اوكي صافي هنا في هكا باش بدينا. اوكي. مي جو بونس كو احسن حاجه وقعت لينا هي اننا خسرنا فلوسنا في الاول. امم ومن بعد جات سيبونسيون ولا ما جاتش؟ مي زعما بين جوستومون جات في لو بون مومون باسكو كنا تعلمنا انه ماشي ضروري يكون عندك فلوس باش بور كريي دو لا فالور. امم مي فريمون في لا بيريود دو كريز اللي قدرنا نخرجوا بهذا لو ريزولتا، باسكو كون جات ابخي اون جوست ابخي ما خسرنا فلوسنا كنا غنخسروا حاجه هي، امم كنا غنقولوا لونتربرونيا في المغرب صعيبه. اوكي. والقضيه خاصك ديال تكون كملي سير. زعما اللي كنا غنقولوا خص يكون عندك فلوس بزاف فهمتي. خصك تكون مول الشكاره. alors qu'après tu constates que بالعكس tu peux زعما voilà tu peux démarrer زعما فريمون ديك كيفاش كيقول لك tu peux démarrer زعما يكون عندك لما يكون عندك ان انفستيسمون راه سي فري سي جوست كو خاصك تكون بحال اللي قلتي تكون كبرتي في داك، تكون ما عندك ما تخسر. امم فاش فريمون تيكون عندك ما تخسر ديك الساعه tu peux partir jusqu'au bout. مي فاش كتكون ولفتي واحد لو مود دو في وتيبان لك راسك غادي وكتنزل تما لي جو بونس با واش كتكون واش تقدر زعما واش tu peux faire face لدوك لي زيشيك. اما فاش كيكون فريمون فاش كتكون دوزتي ايشيك صافي مابقى عندك ما تخسر تقول صافي فريمون بسيسيكمون كدير بزاف ديال الحوايج على الا كنتي عايش فواحد لو نيفو واحد لو كونفور واحد لو نيفو سوسيال عندك بزاف ديال لي زافونتاج دو جور او لوندومان كتلقى راسك ما عندك والو، عندك فريمون والو. اوكي. يا فهمتك مزيان. فاهمك مزيان. القضيه ديال البيفو، شكون اللي خدا لا ديسيزيون؟ كيفاش جات الفكره؟ هذه بدينا كنقراو الكتب كنا اجي نجربوا هادشي. اوكي بدينا كنقراو تنقولوا شوفوا الناس. اوكي شنو قريتي؟ انا كنت قريت قرينا داك اللين ستارت اب وكنا قرينا واحد اخر جو سي با جو مغابيل بلو ديال واحد لو ليفغ اخر ديال شي واحد تا هو وقع له نفس البلان بحالنا تا هو الى انفيستي فلوس بزاف والى ايشوي وابخي رجع دو سالاريا ومن بعد عاود رجع و المهم ودوك لي زيرور اللي كان دارهم في ليكسبيريونس الاولى ديالو ما عاودش دارهم في ليكسبيريونس الثانيه. اي دوكو و غراس ا دوك لي زيشيك اللي دارهم في ليكسبيريونس الاولى كون شحال لونتربريز ديالها. دابا حنا اوني كابابل ليكيب اللي كانت معايا اننا زعما باسكو تيلمون درنا بزاف ديال لي زيرور دابا اوني فريمون كابابل دو مونتي اون ستارت اب وننجحوها. شنو اللعبات اللي عرفتو زعما من بعد دوك لي زاشيك؟ شنو من الحوايج اللي يخليكم انكم دابا تقدروا تمونطيو اون ستارت اب؟ جو مثلا غدا ولا غدا ساره بغات تمونطي اون ستارت اب شنو غديري؟ خاصك تفهم لو فري بوزوان ديال الناس. ماشي تجلس في بلاصتك وتقول راه واقيلا الناس محتاجين هادشي. خاصك تشوف الناس واش فريمون محتاجين، خاصك تنزل للتيران تشوف لو كومبورتمون ديال الناس. بحال دابا حنا لي كراج في الاول كنا او مود الكراج غتجي وغتقول له بوبليسيتي وغيخلصك. كتمشي عند الكراج تقول انا محتاج بوبليسيتي وجوستومون ملي كدوز معاه النهار كتلقى النهار وما طول هو داخل عنده لي كليون. ابخي كتلقى المشكل ماشي في الكليان واش عنده، المشكل في كيفاش كيورغانيزي وقته. كتلقى فريمون دي بوتي بروبليم دو جيستيون اللي لا اوبتيميزاهم يقدر يمشي بعيد. اوكي بحيثاش ما عندوش شي واحد يعاونو في هذا لو كوتي. بحال دابا هذا سي ان بيزنس بلان هنا تو بو غير تعاون واحد 5 ديال الناس باش تجري لهم الكراج ديالهم فهمتيني. سي كوم سا كون ديكوفر زعما هنا فين تقدر تلقى دي بروجي ا سوكسي، ماشي وانت جالس في دار وكتحلم وكتقول ها كيفاش. فريمون خصك تنزل لو تيران وتخدم مع هذاك اللي انت باغي اللي انت تو لو كونسيدير كوم كليون ديالك. و سي كوم سا كو تو ديتيكت المشاكل ديالو اللي اون كومان مع بزاف واللي الا مشيتي تحليتهم بون سوليوشن سامبل غتنفعوه وغتنفع بزاف. وهاد لي سوليوشن وهاد ديجا هاد جوستومون هاد لي سوليوشن ما تقدرش تعرفهم الا ما شتيش لو بوزوان غير، وهاد لو بوزوان غير ما تقدرش تعرفو الا ما عشتيش معاه. كنت واحد فينا ما ميكانيسيان، انا ماشي ميكانيسيان اي بورطون حطيت راسي بلاصه ميكانيسيان وبديت كنقولها شنو غيوقع وداك الشيء اللي حلمته كامل بلا علاقه. اون فوا كنزل التيران كتلقى انك كاع داك الشيء اللي فكرتي فيه صار غير نافور لا رياليتي. بقى مشاكل اخرين عنده اللي انت عمرك ما كنتيش تفكر فيهم وكون ما نزلتيش عنده. وانتم درتوا هذه القضيه؟
درنا هاد القضيه. اوكي. و تالمون درنا هاد القضيه باردون انا قاطعتك لا كملي. كو نقدر ندير الفيدونج راسي في الطوموبيل، نقدر نبدل البنوه، الوغ كو جيني قبل ما ندير هاد القضيه ديجا غير باش نبدل البنوه غنشوف شي واحد يبدلها لي. الفيدونج مثلا كتولي عارف الفيدونج، كتولي فاهم عارف ان فوالا زعما كدير فيدونج. كاين شي سي با ما بقيتش عاقله بالضبط، ما كاين الزيت ديال الموتور، الزيت ديال الفران، وواحد الحاجه اخرى، واحد كتبدلو كل 100 كيلومتر، الاخر كل 200 كيلومتر. 200 وي المهم بحال هكا، واحد كل 400. المهم زعما سي دي ريغل اون فيت، وهادو ساهلين تعرفهم. مي اون طون كوتوموبيليست ما يمكنش يعرف هادشي. لا كيدوزوهم جو بونس، كيدوزوهم بيرمي جو بونس نو، مي فوق كيدوزوهم بيرمي. ما كيدوزوهمش في بيرمي، ما حتى واحد ما عنده الوقت باش يبقى عاقل. داكشي ما كاينش كيبقى عاقل. وجوك كتمشي عنده كتقول ليه درتي لي الفيدونج العام اللي فات رخيص ودابا طلعتي لي الثمن، الوغ كو لا راه انت جيتي عنده فواحد الفيدونج اللي خاصك يدير لك هذا وهذا. ولا كتمشي بحال دابا عنده واحد غتمشي عنده فواحد العام اللي خاصك دير هذوك لي 3 فيدونج كاملين، العام اللي مورا غتمشي عند واحد غيحسب لك بخي طايح، وغتقول الاخر صيدني، الوغ كو لا ما صيدكش، انت مشيتي عنده في الوقيته اللي خاصو يدير لك هذوك لي 3 فيدونج كاملين. يا دي تروك بحال هكا هادو. اوكي دونك هاد اللعيبات هادو دونك نرجعوا للمورا زعما بديتو صافي داز جا كوفيد وقعوا مشاكل. شنو لوبورتونيتي نهضروا على شنو تديري دابا من بعد لونتربرونيا؟ دابا انا رجعت اون طونك سكروم ماستر. اوكي صافي. اوكي يا شنو تديري زعما سكرام ماستر؟ كاين ناس اللي ما عارفينش شنو تيدير سكرام ماستر. اش كيدير؟ اوكي واه هذا سؤال فيلسوفي. اون فيت انا كيجيني سكروم ماستر سي كيجوني كاينين ثلاثه ديال لي زيكول ديال سكروم ماستر. اوكي كاين اللي كيقول لك سكروم ماستر سو يكون سكروم ماستر ان بروفيل تكنيك، اوكي اون ميم طون يبورت لا كاسكيت ديال سكروم ماستر. كاين ليكول اللي كتقول لك سكروم ماستر سو يكون كيفهم جيت لو ميتي وكيفهم لو كليون ويكون فونكسيونير. وكاين ليكول الثالثه اللي كتقول لك سكروم ماستر سو يكون نوتر، ما كيفهم لا هنا لا هنا. انا داك سكروم ماستر ما فيك ليف، انا داك النوتر. اوكي صافي اوكي دونك صافي نقدر نعاود لك النوتر اش كيدير. اوكي عاودي لي النوتر شنو تيدير. اوكي اون فيت النوتر اون فري كيجيني سي كو كيعاون اون فيت لي 3 بارتي، كيعاون ليكيب دو ديفلوبمون، كيعاون لو كليون، وكيعاون لورغانيزاسيون اون اكومبانيو حتى لو ماناجر ديال ديك حيت هو تيكون في لورغانيزاسيون كيكون سون سوبيريور هيرارشيك ولا سون N+1، هذاك سون ماناجر اللي يقدر يكون بي دي جي. سكروم ماستر كي اكومباني لي با فورسيمون على حسب لا ستركتور واش كبيره ولا صغيره. اوكي كاينه اون ستركتور بحال اون ستارت اب راه يكون واحد كيكون N+1، سميتو شي جروب كبير يكون N+24. اوكي دابا عندك زعما سا ديبون لا ستركتور. صافي دوكو كيجيني ان سكروم ماستر كيعاون هاد لي 3 بارتي، لورغانيزاسيون و لو كليون و ليكيب دو ديفلوبمون. اوكي داكشي كيكون نوتر، حيت الا كان بحال دابا ان بروفيل تكنيك ديما غيكون من جهه ديفلوبور، ديما سي كومبليكي، ديما اوكاو الا كان ان بروبليم تكنيك مثلا غيجي من جهتهم. انا دي با كو ما كندافعش على ليكيب، مي زعما غيكون بلوس اون مود هادو مساكن راه سي نورمال، على انه لا راه سي با نورمال. غير من جهه لو كليون غيجي الا كان اون بيرسون فونكسيونيل غيقدر بلوس الا كان فوالا الا كان شي الا كان ان بوتي بروبليم ولا دي ديفيكولتي في ان تروك ميتي غيجي من جهتهم، باسكو هو عاش معاهم بحال قلتي كبر في داك لونفيرونمون دوكو غيفهم. اوكي لو فيت كو كتكون نوتر je dis pas que tu protèges كلشي، tu protèges les 3 parties, tu protèges à la fois l'organisation, le métier ou l'équipe de développement, و en même temps كتعاونهم اكثر. باسكو نعطيك ان اكزومبل سامبل كو دون ديما للناس، سي كو دابا سوبوزون كنت انت سباغ مثلا، اوكي كتسبغ في ان طابلو وحداك واحد الدري صغيور، انت افورس ما كتسبغ درتي واحد لاطاج في الجنب، ديك لاطاج كثرت ما سبغتي داك لو طابلو ما غتردش لها البال. كاين واحد الدري صغيور غيدوز غيقول لك علاش درتي ديك لاطاج تما، ملي غيقول لك علاش درتي ديك لاطاج تما انت
غتقول اه وي سي فري هاد لاطاج علاش درتها هنايا زعما يمكن درتها فوالا زعما tu vas commencer à réfléchir امم ايوا هكا غتلقى اون سوليوشن راسك امم حسن بزاف ما يكون واحد حتى هو كيصبغ معاك عمركم ما غتشوفوا ديك لاطاج امم اوكي دونك فهمتيني زعما ليدي ديغيغ خصك شي واحد اللي من برا. نوتر اه نوتر اللي كيعاونكم كاملين باش تخرجوا لا ميور فيرسيون منكم امم voilà زعما او لا sans vous influencer l'idée derrière c'est comme si c'est une personne qui guide l'équipe en fait après زعما c'est pas ما عندوش انا كيجيني ما عندوش ما يقدرش يقول لك اش كندير كل نهار اش كندير باسكو كل نهار ورزقوا. ورزقو كيف كنقولوا كل نهار اش كيوقع فيه امم mais المهم l'idée derrière c'est ça c'est que lui il est là pour accompagner بحال اللي قلتي l'équipe امم خاصو لوبجيكتيف ديالو ماشي هي لا ريوسيت دو بروجي ولا ان برودوي بارفي ولا مي لا ريوسيت دو ليكيب كامله تكون كنقولوا اوتو اورغانيزي او بلوري ديسيبلينير سي بلوتو ديك لا فاصون باش كيكولابوريو هما في ليكيب انترن وباش كيكولابوريو حتى مع لي زيكيب اكسترن امم اي فوالا يا سيتي خصهم يوليو اوكي. اسمح لي قطعتك. اوكي ماشي كيفاش وليتي نوتر؟ كيفاش وليت نوت فوالا كيفاش وليتي زعما عندك تقدري تهضري في الميتي وتقدري تهضري في التكنيك. انت اصلا جو بونس ماستر اون فينانس من مونديا بوليسيك. شفتوا هذا الفيديو كنتو كتنصبوا على عباد الله كاع وي انت تشوف اليونيفرسيتي مونديا محافظه. وي اوكي شنو قريتي؟ كيفاش فوالا شنو قريتي شنو خلاك انك تولي سكرام ماستر نوتر؟ اوكي شنو قريت الفينانس كي قلتي جوستومون شنو اللي خلاني نولي نوتر سي مون اكسبيريونس اوكي فاش بديت اون لا بروميير فوا ان طونك سكروم ماستر كنت لو سكروم ماستر فونكسيوني اوكي كنت ديما نجي الكليان امم ما عارف ما كنقش والو في الديفلوبمون دونك ديما نجي الكليان ديما البرودكت باكلوغ داكشي الديفلوبمون هادي مشكل ديال لي ديفلوبور مفشين لي ديفلوبور ما عرفت شنو هادي وسميتو لو كليان مسكين من بعد خدمت في ان اوتر بروجي اللي ما كنتش فاهمه الميتي باسكو زعما الميتي سي تري كومبليكي مي مع ليكسبيريونس اللي دوزت مع لي ديفلوبور وليت كنفهم في الديفلوبمون ماشي الديفلوبمون مي بحال قلتي الورك فلو كامل لي تكنولوجي اللي كيخدموا بها الفرونت الباك داكشي ماكرو وليت كنجي نجيب لي ديفلوبور كاين باك احكا حيت البي او هو اللي كيبدل البوزوان كاين سنو احكا حيت اجمعتي كاين ديما كنجي ندير لي ديفلوبور ندير لي ديفلوبور ابخي شنو وقع واحد الوقيته ثاني وليت كنجي كاع من جهه لورغانيزاسيون دو ابخي ملي كتجي افيك ان روكول داكشي كتلقى راسك انك ما كنتيش فاهم الميتي ديال سكرام ماستر كنتي سكو فريمون سكون دي ان فو سكرام ماستر ان فو سكرام ماستر هي اون بيرسون ما كتعرفش شنو هو الميتي ديال ان سكرام ماستر و افورس ما كتقرا كتبدا تخيل شنو غيكون ان سكرام ماستر بارفي زعما شنو هو لو بروفيل ديال ان سكرام ماستر بارفي مي انا كيجيني مي بلوس تو افونس ان تيرم ديكسبيريونس بلوس كتفهم ان ان سكرام ماستر خصو يكون نوتر اي اون فوا وليت ان سكرام ماستر نوتر وليت عندي بلوس دو لا فالور ليكيب ديالي كو جابورت بلوس دو لا فالور ا مون ايكيب كو فاش كنت مع هذا ولا مع هذا ولا مع هذا اوكي كنعاونهم كاملين اوكي اوكي كملي اسمحي لي خداتك كنعاود اوكي دون ليدي ديغيغ سي كو في الاخر كتلقى راسك اون فري كتعاونهم كاملين دونك هادي هي ليدي لانك كتعرف مع ليكسبيريونس كتولي عارف زعما انك كيفاش تولي نوتر ما تبقاش غير مع واحد البارتي على حسب شنو قريتي وعلى حسب حاجه اخرى كاينشي ماستر اون فينانس انا الناس كنعرف الناس اللي تيخدموا اللي كيقراو فينانس كيخدموا في فينانس تيخدموا في شي بانك ولا شي شدك انت سكرام ماستر هادي قصه طويله اوكي اش داني سكرام ماستر ديجا ان فيت انا بحال قلتي بديت لا كارير ديالي فواحد لا ستارت اب في الانتيليجنس ارتيفيسيال مي كيفاش تلاحيت لهاد لا ستارت اب سي كو كنت في مونديا بوليس جوستومون وكانت معنا دابا مونديا بوليس فيها بحال قلتي دي زيكول فيها لا بيزنس سكول وفيها ليكول دانجينيور فيها وكنا حنا البيزنس سكول فيها لي كلوب ديالها دوك لي كلوب الباسلين ديال كلوب دو شون كلوب دو ميوزيك كلوب دو ما عرفت شنو دوك لي كلوب اللي ما كينفعوا بوالو
وكانوا ليكول دانجينيور فيها دوك دابا لي كلوب كتعاير جهاز ولا ديال جلاد دابا اناكتوس دابا كتعايري كتعايري الكلوب تاع البيزنس. اوكي صافي. زعما قلت لك غير زعما لي كلوب اللي كيكونوا اوكي دوكو سيتي بلو زعما سيتي لي كلوب اللي كانوا في ليكول دانجينيور كانوا بلو براتيك انتريسون بور موا كو لي كلوب ديال سيتي كانوا اناكتوس جي ال ام داكشي كلوب انفورماتيك كلوب ديال الروبوتيك دوك لي كلوب. امم وانا دخلت في الاول دخلت في الكلوب مع دخلت مع اناكتوس. ملي دخلت مع اناكتوس كنا كنكولابورو مع الكلوب انفورماتيك. كلوب انفورماتيك كانوا مساكن عندهم كان عندهم ان بوزون في الماركتينغ والفينانس داكشي كانوا غير دي ديفلوبور وكانوا كيشاركوا لي هاكاطون كيخسروا. كنمشي نشارك معاهم كنربحهم. اوكي كتبريزونتي لهم ولا شنو؟ لا ماشي كنبريزونطي لهم مي زعما جوستومون كنت كدير الماركتينغ تاع الريزولتا زعما باش كيديروا شي خدمه. ماشي الماركتينغ با فورسيمون دابا اون فيت كنت كنعاون بحال قلتي غير كنت اون بو دير بحال قلتي بحال با فريمون ان يو اكس ديزاين مي المهم بحال قلتي كنكون انا هو داك لو كونسوماتور. اوكي سا مارش فهمت. شنو بغيت في ديك لابليكاسيون شنو حاجه تخليني نشري ديك لابليكاسيون تبقى فوالا دابا باش كيكونوا تكنيك كيكون داكشي ما كاش كيكونوا تيشوفوا غير تكنيكومون. اكزاكتومون انا كنت صافي كنمشي باش وكنا كنربحوا. ابخي ملي كتفهم كتلقى ان لي زيكيب كاملين كيتشابهوا. البوين فور اللي عندنا حنا سيكو عندنا واحد ما كيفهمش في التكنيك ما عنده حتى شي فالور اجوتي عا جاي معانا. لا ولكن هذيك هي الفالور اجوتي تاعو يا هو زعما ضروري خصو يكود ماشي ضروري خصو يكود. اوكي فهمت. دايوغ ديما كانوا كيسولونا هاد لا كيسيون اش كتجي ديري في لي هاكاطون انت فينانس ولا كان كيعجبني الحال. اوكي ما كنفهم والو في الديفلوبمون ولكن غادا. اوكي دونك من هذيك الاكسبيريونس ديال الاخر عجبك داك البلان. اوكي ومشيتي ومن بعد كيفاش مشيتي لديك ستارت اب اللي فيها الانتيليجنس ارتيفيسيال؟ ستارت اب تلاقيت بهم في ان هاكاطون وكملت معاهم. اوكي في العام الاخر ولا جوستومون اون فوا سديت الدبلوم. اوكي وخدمتي انت معاهم ابري جاتني. اوكي كملي. لا ما خدمتش معاهم اون طونك سكرام ماستر. اوكي داكشي بغيت نزول. مي ابري جوستومون ملي بديت معاهم جاتني اون بروبوزيسيون اون طونك سكرام ماستر. اوكي وشنو خدمتي معاهم في الاول مع هاد ستارت اب؟ كنت في الاول كنت اون بو دير شويه كنت كندير شويه ديال اليو اكس شويه ديال الماركتينغ شويه ديال المهم زعما كنت حيت حتى هما جوستومون كانوا كو دي بروفيل تكنيك. دوكو انا اللي كنت داك كتكون فاش كتكون لا بيزنس سكول كتكون عندك واحد بحال اللي قلتي واحد لا فيزيون شويه زوينه شويه فيها الورود شويه اوبتيميست كيبان لك لو برودوي بارفي كي غيكون كي هادي كتكون المهم زعما بحال قلتي فاش كتكون تكنيك كتكون مشاكك كتكون كتشوف الواقع. اكزاكتومون الوغ فاش كتكون في لا بيزنس سكول كتشوف داكشي زوين ها لابليكاسيون كي غتكون تيبان لك غير تيبان لك على الريزولتا ما تيبانش لك ديغيغ كاين واحد لا لوجيك كاين الفرونت والباك كاين واحد الباص الدوني صداع هادشي ما كيبان لك واحد بوطونه. اوكي وبلاتي نعاودو نرجعو قبل مونديال بوليس شنو داك زعما علاش قلتي مع راسك بغيت نقرا الفينانس النهار الاول ولا غير جات بالزهر؟ هذيك بحال جو بونس بحال الاغلبيه ديال الناس بالزهر ما كت سي ميم با زهر سي غير الناس كيديروا فينانس جو بونس كي 99% ديال الناس اللي داروا فينانس كتكلاشي من الناس الفينانس وانتي فينانس جوستومون راه كاع اللي قراو معايا داروا الفينانس حيت على ليبوك الفينانس كانوا سيتي لافنيغ. ومن بعد ولا ديجيتال هو لافنيغ ومن بعد الشوماو حيت كلشي دار لا ميم لوجيك كلشي باغي ديك اللقطه فاش كتمشي للمقاطعه بكري كتلقى كلشي فايق بكري. وي هي هادي كلشي دار الفينانس فريمون اللي كتلاقى به يقول لك طريق الفينانس سيتي فريمون. اوكي واش هما البلايص اللي خدمتي فيهم زعما ولا لي بروجي المهم البلايص اللي خدمتي فيهم سكرام ماستر لحد الان؟ كيفاش زعما خدمت في دي كابيني دي كابيني ديفلوبمون ياك واش هما لي بروجي اللي خدمتي زعما دي بروجي اللي خدمتي عليهم دي زيكزامبل البروجي اللي المهم خدام وصلوا للبرودكسيون؟ خدمت سور دي زابليكاسيون ويب دي زابليكاسيون موبيل لي فوالا زعما خارجين لو كليون. تقدري تعطينا شي سميات مع لي ولا بنك
جو سي با واش سي كونفيدون، المهم جو سي با واش اوكي صافا سي واش كونفي. ماشي كونفيدونسيال، ما تعرف يتابعوني قاري. اوكي صافا. لا شو نقول لك مثلا شنو المهم انا عارف دابا عارف كريدي ايمو عارف جو سي با، انا ما عقلتش علاش كنت سينيت. لا ماشي زعما معروفين كريدي ايمو كاين شنو اخر ديال ماي بوكيت نتاع الملك الشعبي اي ثينك. المهم شي لعيبات انا كنقولهم لك انا اللي غيتابعوني قضائيا. صافي. اوكي زعما واحد القضيه لاحظتها فيك زعما فاش خدمنا اونصومبل في افريك كنتي كتكري واحد الكلمه زوين تاع الخدمه فهمتي ديما الضحك ديما زعما شنو هو السر شنو هما الحوايج ما نقولوش السر مي شنو هما الحوايج اللي كيخليو ان كلمه دو طرافاي يكون زوين زعما الناس ناشطين جايين يخدموا فرحانين وماشي جايين يخدموا مكرهين زعما. انا كيجيني سي بلوس ليكيب، امم لي بيرسوناليتي اللي كانوا معانا كانوا زعما دي بيرسون زوينين. امم دونك سيتي سي كيسيون دو بيرسوناليتي، حنا لي بيرسوناليتي ديالنا بحال قلتي تلاقاو. دونك كاش ما كانش عندنا داك المشكل. مي كنت حطينا في اون ايكيب مع دي جون اللي مع دي بيرسوناليتي اللي ماشي بحالنا، يمكن كنا ما كانش يقدر يكون داك لو كليما. اوكي دونك مثلا وكيفاش كنتي كتردي البال لهادشي فاش درتي زعما فاش درتي لونتربريز قلتي قبيله كنتي كتشدي لابارتي بيرسوناليتي شنو الحوايج وي جوستومون. فوالا شنو الحوايج اللي كيخليو انا زعما كيفاش كنتي كتاكسبتي ولا كتغيفيزي شي واحد. جو بونس سي كيسيون دو فيلينغ. كدوي معاهم عادي، كتبقى كتاخذ معاهم كافي، اوكي ديما كنت كنخلص عليهم كافي. كتشرب قهوه، كتقول لهم كدوز اونتروتيان، راه كنجمع. اوكي صافي سو فهمتيني صافي، كتجمع معاهم داكشي، كتشوف واش المهم زعما كتشوف حتى واش عندكم المهم لا ميم فيزيون دي شوز، واش كتشوفوا بلا ميم فاسون، ولا واش عندكم المهم زعما سي بحال سي اون اناليز ديغيير. كتشوف واش هاد لا بيرسون غدا راه خدمت معاها واش غنتفاهموا انا وياها ولا غير. اوكي وما غلطتيش زعما مثلا ريكروتيتي شي واحد ومن بعد بحال كتقولي غلطت ما وقعاتش. اوكي وشحال لا ما غلطتش. شحال فوالا شحال النمبر نتاع الناس اللي ريكروتيتي زعما الناس اللي كانوا عندك في ليكيب. في الاول كانوا 3 ديال لي ديفلوبور، وفي الميتي تا هما كانوا 3 والتيك ليد 4. دونك الميتي تا هما كانوا 3 وانا 4. اوكي نقدروا نقولوا اوكي دونك 7 تقريبا 7 الناس. اوكي وحاجه وي. اوكي حاجه اخرى شنو اللعيبات اللي كيخليوك زعما تبدلي الكومباني اللي خدام معاه؟ واش الخدمه زعما لي بروجي اللي خدام عليهم، واش الصالير، لونفيرونمون طرافاي، شنو زعما الحوايج اللي كيخليوك تبدلي؟ انا جو دي سي لابرونتيساج بلو. كنقول طونك باقا اون فاز دابرونتيساج، نقلب على ان انفيرونمون اللي غنتعلم فيه، ماشي ان انفيرونمون اللي انا غنعطي فيه وما غنتعلمش دغيا. باسكو باقي ما وصلتش لديك. اوكي كملي باسكو باقي ما وصلتش ديك لا ماتوريتي اللي سي بون انا راني نقدر نعطي، ما نقدر ناخذ باقي اون مود ابرونتيساج. فوقاش غير حبس هذا المود ابرونتيساج زعما عندك لاج ولا سي با كيسيون داج كتجيني سي بلوس ان سكرام ماستر كيجيني سي اون بيرسون كي ترافاي افيك لي زيكيب، بلوس كيخدم مع بزاف ديال لي زيكيب، بلوس كيولي دابا بلوس كيولي احسن. ولكن هاد اللعيبه ما مرات تساليني راه ما سكرام ماستر في عمره 80 عام غيبقى ديما يتعلم. لا جوستومون دابا داكشي دابا كتوصل لواحد متفق. دابا انا غيسولتك دابا قلتي دابا لا فاز دابرونتيساج زعما دابا انت كتشوفي لا في ديالك بحال عندك واحد لا فاز دابرونتيساج، واش هذيك لا فاز كاين ناس مثلا تيقول لا فاز دابرونتيساج هي ما عرفتش من تتوقف في 40 عام مثلا، واش انت ولا ما نقولش انت شنو هما الحوايج اللي باغا تعلمي ولا الحوايج اللي باغا زعما تعرفيهم قبل ما تقولي انه اوكي نقدروا نحبسوا دابا لابرونتيساج، ولا ما كاينش هاد الحوايج زعما تبقى تعلمي حتى تموتي؟ ان فيت ما عنديش حوايج بريسي، مي جو مي دي ا بارتير دو مومون انني باقي ما كنقولش هادشي ديجا شفتو، هادشي سي سيميلير، جو بونس كو باقي ما وصلتش داك لو نيفو ديال انني كنقول واحد الشيء ديجا شفتو. باقي ديما كتلقى شي حاجه تقدر تلقى 80% شفتيه ولكن 20% ما شفتيهاش. دوكو ديك 20% هي اللي كتموتيفيني نعطيك حتى
اما الا كنت في ان انفيرونمون اللي فيه 100% داكشي شفتو دونك سي كوم سي ما زعما جو بروغريس با كنبقى غير اون مود كنراجع داكشي اللي امم كنعرف اوكي وكيفاش دابا دونك فاش كتجي كتعاملي مع شي حاجه ما عمرك شفتيها كيفاش كتعامل؟ واش كتكون شي حاجه زعما واش كتكون شي حاجه اللي غير مريحه ولا حيت كاين الناس مثلا اللي المهم انا نهضر على الديف حيت انا كنتعامل مع الديف كاين الناس اللي تعطيه مثلا شي حاجه اللي ما عمرو شافها فهمتي كيبغي يحماق حيت خصو هو يكون ديما ديك وي فهمتي فهمتي الوغ كاين الناس عاوتاني كيتموتيفاو بها دونك انت واش من الناس اللي اون فوا كتشوفي شي حاجه كتبغي تقاتلي معاها ولا من الناس اللي كتبغي كتكونفيرمي انا من الناس اللي كيتقاتلوا اوكي وانا جو في بارتي دي جون اللي تيقول لك il faut هذاك لو فيل فاست il faut échouer le plus rapidement possible امم انا جو في بارتي دي جون اللي ليشيك عاد ما كي امم عاد ما كيبوستيهم امم ما كي ليشيك بلوس جيشو بلوس دايوغ كيقولوا لي با مال دو فوا كو جو برون لو ريسك بزاف اور كو انا جو فوا با ديك هاد لا بريز دو ريسك جو فوا بلوس انني ليشيك ما كي امباكتينيش بزاف ليشيك هو اللي كيخليني نزيد نعطي اكثر وما كنشوفش داك ليشيك كوم فوالا كوم بحال قلتي كوم ديزيسبوار مي بلوتو كوم كنشوف ما كنشوفش اون فيت ما كنشوفش لي بين بوينت ديالو كنشوف بلوتو لي ديك لا كي كنقولوا ديك لا بوتي كاشي هاد لي شيك شنو خصني نتعلم منه وهذاك لو تروك اللي كنتعلم منه تنقول صافي المره الجايه دابا تعلمتي المره الجايه ما خصكش دير هاد لو تروك صافي سير قلبي على شي حاجه اخرى اللي عمرك ما تعلمتيها وشو وخسري فيها باش تعلمي فيها عاوتاني دونك سي كوم سا كنطيح باش نعاود نوض وإن فوا كنوض كنقول ما خصنيش تعاود نطيح في نفس الحاجه اللي طحت فيها قبل خصني نطيح في حاجه جديده عمرني ما شفتها وفاش كنطيح في حاجه جديده ما تنقولش لا علاش طحت كنقول مزيان ملي طحت باسكو كون ما طحت ما كنتش غنعرف اوكي شنو هما الحوايج اللي تخشي فيهم زعما بزاف كطيح بزاف يلا عطينا دي زيكزامبل باش الناس يتعلموا واش في خدمتي ولا اوكي في الخدمه اون ما جينيرال نهضروا على الخدمه جينيرال الخدمه كطيح غير بحال سي اون فيت كاينين دي بيرسوناليتي اللي عمرك ما خدمتي معاهم وكتعامل معاهم بحال كنتي كتعامل مع اون بيرسوناليتي اخرى وكتلقى زعما لو ريزولتا ماشي هو اللي كنتي كتسنى انت دابا تعاملتي مع واحد لا بيرسون على اساس انك كتعامل مع اون اوتر بيرسون الوغ كو هادو سي دو بيرسوناليتي ديفيرون دونك كتلقى واحد لو ريزولتا اللي ما كنتيش كتسناه هذاك لو ريزولتا نورمالمون يخليك تابوندوني وتبقى غير في تا زون دو كونفور وتقول صافي المره الجايه ما نخدمش مع الناس بحال هكا غنخدم مع الناس اللي بحال هكا انا تنقول لا انا هادو كنعرف نخدم معاهم دونك خصني نبقى مع هادو حيت عمرني ما شفتهم في حياتي اون فوا غنتعلم مزيان مع هادو اللي عمرني ما شفتهم في حياتي ديك الساعه غنقول مزيان انا تعلمت وغنمشي نقلب على شي واحد اخر عمرني ما تعرفت عليه في حياتي كاع حتى هو غندير معاه نفس الاكسبيريونس ابخي غنجي من بعد واحد 5 سنين ولا 10 سنين غنلقى راسي كاع دوك لي بيرسوناليتي اللي بحال دابا داك الام بي تي اي اللي كيقول لك كاينين 16 بيرسوناليتي نكون خدمت معاهم كاملين دوكو انا وليت كنعرف ان هذا شنو خاص وها علاش يغياجي هكا وعلاش تيدير هكا وعلاش كيدير هكا ماشي حيت قريت واحد الكتاب مي حيت عشت ديك لا سيتواسيون فهمتيني يس و شنو هما الحوايج اللي شتي زعما اللي شتي نقولوا في الخدمه في المغرب زعما في الموند نتاع لونتربريز في المغرب الحوايج اللي تعلمتي شي حوايج اللي خايبين اللي خلاوك زعما ماشي نقولوا خايبين زعما الحوايج اللي تعلمتي منهم الاخطاء دي بيرسوناليتي خايبين ولا الحوايج اللي خصك ترد منهم البال الا بغيتي تخدم مثلا اون طونك سكرام ماستر في لي زونتربريز ديال المغرب شنو كاين الناس مثلا اللي عزيز عليهم يعكلوا كاين الناس اللي زوينين ولا شنو كاين انا جاني وي فهمتك انا جاني جوستومون في الاول الا مشيتي من هذا المايند سيت ديال انه عزيز عليه يعكلني راه عمرك ما تلقى اون سوليوشن اوكي باسكو ديما غتولي تسبها في كيعكل خاصك تفهم علاش هذاك كيعكل شنو اللي درت انا وخلاه يعكلني فريمون خاصك تفهم علاش وشنو سميت وكيفاش تتعامل مع هذاك اللي كيعكل باسكو اون فوا كتعلم كيفاش تتعامل مع هذاك اللي كيعكل ما كيبقاش يعكلك مي الا بقيتي كتقول واه هذا كيعكلني دونك ما نخدمش معاه ولا هذا سي اون بيرسون توكسيك ولا هذا سي ان انفيرونمون توكسيك وبقيتي في هذا وبقيتي سد على راسك راه عمرك ما غتعلم سي اون بيرسون توكسيك هادي فوالا مي فهم علاش شنو انا كندير اللي كيخليه هو توكسيك باسكو تقدر كتلقى لا ميم بيرسون توكسيك معاك مثلا ولكن مع واحد اخر ماشي توكسيك علاش باسكو
باسكو الاخر حيت خدم مع اون بيرسون بحال هكا وعرف القوالب مثلا. اوكي شنو هما انت القوالب؟ ما عارف اوكي مش حيت عمرك اوكي مش نفترض نعطيوك هذا السيناريو، انت خدامه مثلا في شي اونتربريز بريستاتير، اها عندك واحد السيد ما عرفت، هذاك السيد كتمشي عنده ديما كيعطل الحوايج ديما ماشي كولابوراتيف، باغي كيفاش كتقدري تتعاملي مع هاد الناس؟ كي غديري تتعاملي معاه مثلا؟ جو بونس سي جوست كيسيون دو كومونيكاسيون. كتحاول تفهم علاش كدوي معاه، كتقولي شنو خصني ندير زعما فوا اشنو بحال دابا جيتي عنده مثلا وتيقول لك ديما ما مساليش امم مثلا، داير ان اكزومبل، خاصك تفهم علاش ديما ما مساليش، تقول شنو خصني ندير باش شي نهار تسالي باش شي نهار نقدروا فوالا. حيت هادي راه زعما فهمتك ان انت عندك دي بريوريتي، كيف ما انت عندك دي بريوريتي انا عندي دي بريوريتي، دونك خصنا نلقاو ان جوست ميليو اللي غيخلي لي بريوريتي ديالي ولي بريوريتي ديالك يتحققوا بجوج وحتى واحد فينا ما يضيع. امم حنا جينيرالمون كنمشيو زعما في واحد لوبسيون ديال انني انا عندي دي بريوريتي هو ما عندوش دي بريوريتي، ولي بريوريتي ديالي خصهم يكونوا هما لي بريوريتي ديالو، الوغ كو لا لي بريوريتي ديالو هما زعما حوايج اخرين. هما بالعكس هما شي حاجه ماشي امبورطونط. انا سكي امبورطون بور موا بور وي سي با امبورطون، سي اون بيرد دو طون. امم دونك شنو خصنا نديرو باش هو داكشي لي بريوريتي ديالي مثلا ما يبقاوش اون بيرد دو طون ليه، امم يطلعوا شويه في لا بريوريتي ديالو يوليو بارمي سي زوبجيكتيف. نعطيك واحد ليكزومبل اخر، هذا كيتسمى ما عرفتش عنده واحد السميه ما عرفتش واقيلا ما كانش سبايس ولا شي لعبه بحال هكا. كاين مثلا الناس اللي بشكل لا واعي تيحكموا على انك مثلا انت كيكولابوري مع الرجال مزيان، فهمتي ما ينفوش تجي مثلا يكولابوري مع واحد السيده بحال بشكل لا واعي كيشوفها، فهمتي كيقلل من الشأن ديالها. وانت واش عمرك تلاقيتي مع ناس بحال هكا وكيفاش كتعاملي مع هاد اللعيبه هذه؟ زعما الناس كيحترموا بحال دابا شي راجل ولكن المراه ما كيحترموها ماشي ما كيتعاونوش معاها. يعني مثلا كيشوف مثلا انا كيتعاونوش اعطيك معاها. مثلا في الديفلوبمون، مثلا دابا ديفلوبر مثلا تيك ليد ولا كاينين المهم ما نقدروش نقول ما كاين تيك ليد اللي عنده مثلا جاه واحد ديفلوبر مزيان خدام مع دري مزيان، ينفوا دخلات مثلا بنت ليكيب فهمتي كيعطيها الشيط في ليطاج ما كيسمع لهاش، افترضي انك انت هي ديك الديفلوبرز، كيفاش غتعاملي مع داك التيك ليد؟ صراحه باقي عمري ما طحت في هاد السيتواسيون. دونك ما وي نقولوش تيك فهمت ليد جو اوكي، بونس ما دابا باش اوكي تقول سكرام ماستر مثلا نفترضوا ان مثلا عندك ان كليون راجل بي او راجل ما كيتعاملش معاك ولا في دي ريونيون كيشوف ان داكشي اللي تديري تخربق انك داكشي يزواق، فهمتي كدير تعاملي مع اوكي كي غتعامل مع هذاك ديجا خصك تفهم علاش كيشوف داكشي اللي كندير زوار. افترضوا ان مثلا ما عرفت هو عنده في راسو ان ما عرفت العيالات مكلخات ولا شي حاجه بحال هكا، كاين دوك فهمتي دوك الاحكام المسبقه المعلبه داك ديال كيشوف ان ان المراه كائن من الدرجه الثانيه فرضا. شنو غديري؟ واش غتبعدي ولا غتحاولي تفرضي راسك لا ما بالغوات؟ غنبعدش لا ما نبعدش وما نفرضش راسي بالغوات. غنحاول نعرف انا اصلا شنو محتاجه منه اوكي بالضبط. هو زعما عاوتاني ما نضيعش وقتي وجهدي مع واحد اللي اصلا غنشوفه مره في عام. فهمتيني مازال شي بي او مثلا معايا ديما هذاك مي واحد غنشوفه مره في عام ما غنضيعش الانرجي ديالي معاه مثلا. المهم زعما غنفهم انا شنو انا مي جو بونس فهاد لو كا كيما قلتي ليكزومبل ديال التكليد هادي سي اون بيرسون كيخدم معاها كل نهار دونك محتاج ليها سيزون غتحتاجها ولكن هي ما كتعطيكش وقت. سي جي بيان كومبري ما عرفتش واش هادي هو ديما يس اوكي اون بيرسون كتخدم معاها وما كتعطيهاش وقت. كنتخيل لا سيتواسيون باش نعرف راسي كي غنكون فيها شويه باسكو هذا يخصنا الوقت. اوكي دابا افترضنا اوكي افترضنا دابا ان زعما انك راه غتكون محتاجه ليه كما قلتي كان شي واحد اللي غتلقى معاه مره في ما عرفت شنو غادي زعما ما غاديش تضربي ليه الحساب، ولكن شي واحد اللي كتحتاج ليه كل نهار ولا كل يومين دونك اوكي انا اون فيت انا جو مي باز في خدمتي بحال قلتي سور هذيك لابروش ديال دو تيست اند ليرن. كتيستي دي بتي تروك كتقول اوكي اليوم غنمشي عندها نعيط لها باغ تليفون ما جاوبتنيش باغ تليفون غنمشي عندها ابي مثلا غنمشي عندها حتى البيرو ديالها ونجلس معاها. اوكي مشيت عندها البيرو وقمعاتني غنتسنى نشدها نتسنى حتى تمشي مثلا بوز كافي ونمشي عندها
زعما دي تروك تو تيست حتى كطيح على واحد لوبسيون. المهم زعما سي دو تيست شو كومون سي تو تيست حتى كطيح على لا اون فاصون اللي كتخليها هي بوحدها زعما كتكولابوري معاك. اوكي وكيفاش كتبان لك يا مي سا برون دو طون اوكي سي با ان تروك دو جور او اوكي لوندومي. كيفاش كتبان لك مثلا كاين الناس اللي يقول لك الا كنتي في حال هاد لي سيتوياسيون كاين الناس اللي يقول لك او ديرش انت تضيع وقت انت مثلا سكرام ماستر انت اللي خصك زعما انت خاصك تتعلم وخاصك خاصك تزيد بالبروجي قدام ولا انت الا كنتي ديفلوبور زعما انت خاصك تكودي خاصك دير زعما هذاك ليفور اللي غتضيعو باش تنافيغي هذيك البيروقراطيه اوكي فهمت. فهمتي كاين الناس اللي يقول لك مثلا هذيك ليفور اللي زعما تخسروا في بلاصه اخرى زعما سير لبلاصه اخرى بدل كاين ناس انا نعطيك اشهر واحد هذا بيتر ثيل هذا هو الفاوندر نتاع بيبال هذا تيقول لك في الكتاب ديالو تيقول لك انك تخدم مع ناس اللي ما كتحملهمش ولا ما كتكونش كتحملهم ولا ما كتقدرهمش الوحده مجرد انها مضيعه وقت ومضيعه تاع الفلوس ميم فاينانشلي زعما فينانسيرمون ما عندهاش معنى كيفاش انت كتشوف هذا البوين دو في كاين الناس اللي يقول لك خرجوا بعادوا وهني الوقت لا مي لو بوين اللي قلتي لنا قبيله سي كو محتاجاها زعما يس لا هذاك لو كليون فوالا دابا انت محتاجها وكاين الناس اللي يقول لك خرج اصلا من ديك لونتربريز انت اصلا غادي تضيع الوقت وتخدم بحال هذيك لونفيرونمون مي علاش غنخرج على ود اون سول بيرسون نخرج الا كان لونفيرونمون كامل ماشي اون بيرسون الا كان 80% زوين علاش غنخرج على 20 لا هو افترض دابا مثلا المهم هذه ماشي وجهه انا ما كنبغي نحيد ليغو ديالي من هذا البودكاست ما كنعطيك غير على البوين دو في زعما كونترير مثلا غيقول لك مثلا واحد لا داك التكليد يعني انت دوز وقت كامل مع داك التكليد ولا انت مثلا سكرام ماستر جو بونس كدوزي فهمتي واحد الامونت كبير د الوقت مع داك البي او دونك راه الا كنتي مثلا كتخدم 8 السوايع راه او مينيموم كدوز 4 السوايع المهم مع بي او ولكن مثلا ديفلوبر او مينيموم كتكون عندك واحد 2 ريونيون 3 ريونيون مع هذاك في السيمانه ولا في النهار زعما راه يعني الا كان هذاك زعما هذاك لو غور كيلعب دور كبير في ان مثلا الا كنت مثلا ديفلوبر وخدام مع ديفلوبر واحد اخر واخا يكون هو خايب ما غاديش يكون مشكل زعما صافي ما كتعاملش معاه بزاف ولكن الا كان عندك تكليد مثلا اللي ماشي حتى تما وانت وياه ما مرتاحش معاه يعني غادي تمحن شويه دونك كيفاش كيبان لك زعما انت هذا البوين دو في زعما انك تكيت بسبب التكليد ما مرتاحش معاه فوالا ما فيها بروجيات اخرين فيها بروجي واحد تكليد واحد تما فين خاصك تخدم زعما انت كتشوف فيها هذه لا سيتواسيون اللي كتقول لا انت دابا كتشوف ان مثلا كاين داك البوسيبيليتي ديال انك تسويتشي تبعد من ديك ليكيب مثلا اوكي كاينين بزاف ديال لي زوبسيون من غير قلتي لي صافي راه شو كاين تكليد لا ماشي انا ما اوكي لا شوف عاوتاني يتعلم من عند لي ديفلوبور الاخرين كاين شي واحد زعما عطا الله معاك علاش كنشوفوا ديما لو بوين نيجاتيف نشوفوا لي بوين لا متفق مع لا دابا هنا شوف دابا باش حطينا في هاد السيتوياسيون غير باش زعما نعرفوا شنو كيفاش غتعامل معاه حيت الا كان داكشي زوين اصلا ما عندك علاش تفكر فيه ولكن الا كان شي حاجه ماشي تما عاد كتفكر يعني كاين الناس اللي كيحطوا في السيتوياسيون كاين الناس مثلا اللي ما عرفتش كتلقى عنده الكشاف ديالو ماشي تما ولا هذا دونك انا بغيت نعرف غير البوين دو في ديالك كيفاش كتشوف هذا البوين دو في زعما كيفاش كتشوف هاد السيتوياسيون كيفاش تعامل معها اوكي كدوي عليه الا كان الشاف ديالو ماشي ما مفهمش معاه يس ياك سي صا شحال لا كادونس باش كيتلاقى بالشاف ديالو كيتلاقى به كل نهار كل دقيقه جالس حداه ولا نفترضوا انه كيتلاقى معاه او مينيموم نص ساعه في النهار يعني كيدير ميتين معاه نص ساعه في النهار فور اكزامبل نص ساعه في النهار اوكي وليكيب ديالو زعما سي دي جون كاملين سي دي جون اللي ما يقدرش يتعلم منهم غيتعلم غير من داك لو ماناجر ديالو لا نفترض انه يقدر يتعلم زعما من الماناجر من اي واحد ولكن زعما الخدمه ديالو متعلقه بزاف بهذاك التكليد زعما متعلقه بزاف بهذاك ما نقولوش تكليد مي هذاك الشاف مثلا المهم هذه غير سيتوياسيون شوف هذه غير سيتوياسيون مفترضه ما تنهضروش انا زعما واش كاينه ولا ما كايناش الله اعلم دابا قلتي قبيله ديك القضيه ديال كتحاولي زعما تعلمي كتحاولي تمشي في العافيه وما كتحاوليش زعما ما كتبعديش على العافيه كنحاول زعما غير نعرف كيفاش انت غتعاملي مع هذه السيتوياسيون انا الصراحه ما كنتش ابوندوني فاسيلمون كنت جو في اسيي دو زعما بحال اللي قلتي دو خصني نخرج رابحه بالماكسيموم بوسيبل الا دخلت وما عجبنيش بحال دابا لو سوبيريور ديالي فوالا كيدوي معايا وداك التخربيق
أه، زعما اصلا انا شنو محتاجه. امم انا محتاجه نتعلم. امم دوكو ما غنشدش في قلبي. جو بونس سي كيسيون ديغو، دي فوا ليغو ديالنا هو اللي كيخرج علينا. امم الوغ كو داك ليغو انا كيجيني il faut le mettre à côté. امتى جو بو ابوندوني؟ الا اصلا هذاك ما كيحترمني، ما كيعلمني، ما كيخلصني مزيان. فهمتي فريمون؟ لا كانوا لي كونديسيون اللي غيخلوني نمشي ديك الساعه جو بو بارتير. مي لا كانت غير لو فيت انه عاوتاني انا زعما جو با بوغ لي زعما الغوات وداك الشيء. مي انا جو مو دي الا كانوا بزاف ديال الخطوات زوينين، الا كنت كنتعلم كنتخلص مزيان وداك الشيء ولكن عنده ان بوين نيجاتيف انه كيدوي بالغوات. انا داك لو بوين هذاك الغوات ما غناخذوش باسكو عندي بزاف ديال لي بوين بوزيتيف. عندي بزاف ديال لي تروك اللي نافعيني. علاش غنحط عينيا على انه لا ما عندوش حق يغوت عليا، انا هذه انا هذه انا هذه؟ الوغ كو ديغيغ راه عندي بزاف ديال لي تروك زوينين. امتى نقدر نابوندوني؟ الا كانوا كاع دوك بزاف لي تروك صغيرين خايبين. ديك الساعه نقول هذا ما تيخلصني مزيان، هذا كيغوت عليا، هذا شنو سميتو، هذا تيبقى من 8 ل 9 الليل وشادني، هذه سميتو. ديك الساعه بيان سور غتمشي. مي كيبقى كي قلنا لونفيرونمون ماشي اون سيتوياسيون. لونفيرونمون كامل خصو يكون خايب، ماشي سيتوياسيون وحده كلشي زوين ونهار تلاقيت معاه في الكولوار حيت كان معصب وغوت عليا صافي غنمشي بحالي. ديك النهار فاش غوت كان عنده مشاكل. زعما خصني نفهم حتى لوطخ بيرسون، خص تكون عندي شويه ديال لومباتي، نعرف ان الاخر الا يدوي معايا بواحد لا فاصون ماشي حتى ما كيحترمنيش ولا حتى ما كيشوفنيش مزيان ولا حتى ما كيريسبكتني، مي حتى هو كان في واحد لا سيتوياسيون اللي خلاتو يجير مال سون ستريس. مثلا ستريس ديالو كيخليه يكون بحال هكاك. فهمتيني؟ اوكي. وهاد القضيه ديال لونفيرونمون، انت زعما خدمتي في البي تو بي وخدمتي جو بونس في البي تو سي، شنو تيبان لك حسن؟ زعما شنو اللي تيبان لك حسن؟ كوتي التعلام، كوتي لونفيرونمون كلها، شكون اللي حسن، بي تو بي ولا بي تو سي الانسكام ماستر؟ البي تو بي زعما كتخدم مع اونتربريز، زعما الكليون فينال ديالك هو اونتربريز، الوغ كو بي تو سي الكليون فينال ديالك هو ان يوتيليزاتور. مي جو بونس باش ان سكرام ماستر كيخدم نيشان يفي دو بي تو سي. جو بونس كاين يس، يعني مثلا المهم انا نهضر انا حيت انا خدام مع افيدو كليون فينال، كاين دي سكرام ماستر ما نقولش المهم كيتسمى. اوكي دونك انت كدوي. اوكي جو بونس دابا فهمت. بحال قلتي يخدم في زعما اون طونك بريستاتير اوكي عند يس ان كليون ولا يخدم نيشان مع الكليون. يس ياك انا بور موا بور ابروندر خصك تخدم نيشان، خصك تدوز فيا ان بريستاتير. باسكو لافونتاج اللي عندك افيك ان بريستاتير سي كو كتخدم على بزاف ديال لي بروجي، كتشوف دي كليون ديفيرون، كتشوف دي زيكيب ديفيرون، كتبدل، ما كتبقاش 10 سنين في لو ميم بروجي مع لا ميم ايكيب. باغ كونطخ الا كنتي خدام نيشان مع لو كليون فينال تقدر تدوز واحد العام في ان بروجي، يقدروا يبدلوك لان دوزيام بروجي، ما كتكونش لابرونتيساج بزاف بحال ان كابين في لو ديماراج. باغ كونطخ اون فوا تدوز واحد ليكسبيريونس اللي فريمون اون فوا تولي تكون تعلمتي شويه، ديك الساعه tu peux faire du B2C. ما tu peux partir chez le client final تخدم عنده. مي با او ديبي. انا كيجيني او ديبي خصك تتعلم في لي كابين، باسكو لي كابيني كيجوني سي زعما سي اون ايكول. وعاد لافونتاج ديال لي كابيني سي كو ماشي ضروري تكون غير ابارتير دو مومون انهم كيشوفوا فيك داك لو بوتونسيال كيقدروا يخدموك. ماشي ضروري تكون عندك واحد 10 سنين ديال اكسبيريونس. كونط ان كليون تيقول لك لا ما كانش عندك 5 سنين ما تجيش عندي. فهمتيني؟ وعاد ان كليون il ne va pas tolérer les erreurs. فوالا هو خداك حيت فوالا ما كتكونش ديك لا كولتور ديال ليشيك. ما تقدر ماشي ضروري الوغ في ان كابيني كتكون ديك لا كولتور. ماشي جو بونس. المهم هذه القضيه انا المهم انا سا ديبون فوالا سا ديبون ça dépend du client. Voilà. Je pense oui ça dépend du client. Je confirme. Oui c'est vrai, ça dépend du client. Oui mais زعما en général تيجيني فين كتعلم اكثر سي في لي كابيني. وعاد حتى ليفولوسيون كتكون غابيد حيت كتمشي بالزربه. ليفولوسيون كتكون فريمون غابيد. كتمشي بالزربه ماشي بحال عند ان كليون فين دونك كتاخذ وقتك هذا هو تاخذ وقت اكزاكتومون. زعما سكو tu peux apprendre pendant 5 ans عند ان كليون كتعلمو في 2 ans عند ان كابيني. اوكي نرجعوا قبيله داك البوينت تاع لينكدين.
علاش حبستي؟ جو بونس اخر مره كانت هذيك شي بوبليكاسيون كانت تقريبا شي 3 سنين عامين هادي. علاش زعما علاش علاش ما بقيتيش كتبوبلي في لينكدين؟ أم، واش غير علاش ما بقيتش كنبوبلي؟ حيتاش الوقت ولا حوايج اخرين ولا؟ كاين الوقت وعاد جو انا اصلا ما بقيتش اكتيف في لي ريزو سوسيو، لا فيريتي ما بقيتش اكتيف بزاف. علاش؟ تقدر تصيفط لي مثلا ميساج في واتساب نقدر نجاوبك في هاد اليومين، اوكي. فهمتيني. ما بقيتش اكرو التليفون بزاف. علاش؟ علاش؟ باسكو تيجيني زعما داك لو طون اللي نضيعو في التليفون نقدر نضيعو في حوايج اخرين. مم. زعما فوالا، زعما l'idée c'est ça, c'est que زعما je passe plus mon temps hors les réseaux sociaux que les réseaux sociaux. Mais n'empêche انني je peux retourner pour partager les choses, mais une fois يكون عندي فهمتيني زعما نقدر نرجع نبارطاجي اللي عندي ان باغاج. مم. عاوتاني ديك ليبوك اللي كنت كنبارطاجي فيها ما كنت كنبارطاجي سكو لي جون بارطاجي ان فيت. مم. ان كونسيبت صدق عند واحد اخر غنديرو حتى انا ونشوف واش يصدق. alors que دابا je peux partager en me basant sur mon expérience. مم. انا عشت هاد الشيء مم. وها شنو تعلمت. مي هاد الشيء جو بونس با كو دابا اكطويلمون نقدر نبارطاجيه باسكو باقا فريمون اون فاز دابرونتيساج. زعما انا كون جو بار دابرونتيساج ماشي شهر ولا شهرين، راه واحد 5 سنين الفوق. اوكي سا مارش. جو مي دي طون كو باقا اون فاز دابرونتيساج سا سي ريان باش نبارطاجي غير باش نقول للناس راني بارطاجيت. مي دوما ملي غيولي عندي ان باكاج اوكي كملي جو. اللي قدام اللي غيكون عندي واحد كيقول واحد الباكاج ثقيل في الساعه نبدا نبارطاجي مع الناس راك فيزير. اوكي دابا قلتي كتعلمي، واش كتعلمي غير في الخدمه ولا كتعلمي شي حاجه ابار كتوبه ما عرفتش دي كورس ولا اسونسيالمون الخدمه؟ لا كتعلم كلشي، كتقرا كتشوف الناس شنو كيديروا في دوطخ فوالا في دوطخ بيي في دوطخ ستركتور، كتشوف لي زونتربريز الاخرين، كتشوف حتى لا فاصون دو ريفليشير ديال الناس كيفاش كيشوفوا لي شوز لي سيتوياسيون كيفاش كل واحد كيشوفهم. اوكي شنو كيفاش كتعرفي هادشي؟ واش كتوبه دي زارتيكل شنو؟ كتقرا دي زارتيكل، كتقلب في الانترنت زعما شنو بحال المهم زعما كتبقاش تسنى لافورماسيون تجيك. اوكي شنو مكتوبه كتقراي زعما بحال كتوبه كتقراي دابا ديرنيامون دابا تنقرا بلوس كتوبه ديال لا بسيكولوجي. بحالاش مثال؟ كنقرا بلوتو اكطويلمون كنقرا على لي بيرسون نيجاتيف. اوكي عطينا عطينا دي تيتر زعما. نعطيك انا زعما انا نكذب عليك، انا شي با لو جونغ دو بيرسون اللي كيعقل على شكون كتاب والغلاف وسميتو، كنعقل على شنو استفدت من داك الكتاب. شنو استفدتي؟ كنعقل على المهم شي كتوبه اللي ما كاينش كاع دي تيتر ما عقلش هادي تيتر كاع. لا ما كنعقلش. اوكي صافي. وشنو استفدتي مثلا شي نقدر نقول شنو استفدتي من شي كتوبه اللي قريتي زعما؟ شنو استفدت انا بحال دابا لي بيرسون نيجاتيف كاينين دي بيرسون اخوير هادي جو كونفيرم، كيما كاين دي بيرسون اللي لا زعما سي دي بيرسون اللي غيعلموك، سي دي بيرسون اللي سي سون نيجاتيف سي با سي حيت عاشوا دي زيفينمون اللي خلاوهم يكونوا نيجاتيف، حيت عاشوا دي سيتوياسيون اللي انت ما شفتيهمش. زعما اون فيت كتعلم فيهم بزاف ديال الحوايج، وكتبقى كيفاش غتعرف اون بيرسون نيجاتيف اللي غتعلمك وان بيرسون نيجاتيف اللي بحال غتطلعك وان بيرسون نيجاتيف اللي غتهبطك. ودوك لي بيرسون نيجاتيف اللي غيهبطوك هما اللي خصك تهرب منهم. وباش كتعرفي الديفيرونس؟ صافي دونك جو بونس كو دابا انا وصلت لواحد لافاز ديال انني دماغي كي اناليزي. جو بونس غير افورس دو لير يمكن شي حوايج كتولي تحس براسك ديسيني ما عقلش هادي سيني مثلا تشوفيهم شي واحد ماشي ديسين كتشوف. جو بونس دي فوا تيكونوا الهضره لا فاصون باش كدوي لا بيرسون لا فاصون لي تيرم اللي كتستعمل زعما سي دي تروك ديال سي بلوس كتولي هكا كتجيك زعما بالانتويسيون كتولي هكا كتجي زعما كتولي تتفلتري الناس تولي عارف هذا بحال هكا هذا. دونك افورس دو ليغ ولا انك كتعاملي مع الناس ولا بجوج ولا كلشي كاملين كلشي خص كلشي ديرو ماشي تبقى عارف تقرا. اوكي حاجه خرجت في اللينكدين ديالك كتهضري بالصبليونيه، كاينه ولا ما كايناش؟ كنهضر بالصبليونيه واقيلا شفت في لينكدين ديراها كوم وي
مي ماشي كندوي بالصبا ديالي، كنقدر نسلك راسي كيف كيقولوا، ماشي اوكي. آه، ماشي هضره غير مصطلحات. اوكي. ويا الحاجه اخرى، المهم القضيه ديال اللغات والهدف، نهضروا البوان نتاع تخرجي من المغرب. زعما من بعد هاد الاكسبيرينس اللي دوزتي في المغرب، علاش ما خرجتيش؟ واش كتفكري تخرجي ولا؟ انا كيجي زعما لا فيريتي بور لو مومون ما عنديش اون فيزيبيليتي. امم. دابا تنقول طونك انا زعما ما نكذبش عليك، انا ما وصلتش ديك لافاز ديال الحقد على المغرب. امم. خصني نخوي باي طريقه. انا لا دابا ما حق زعما ما حقداش، انا بالعكس باقي تيبان لي باقي عندي بزاف ما نتعلم في المغرب، عندي بزاف ديال لي زوبورتونيتي في المغرب، زعما ما وصلتش ديك لافاز ديال لا خصني نخوي البلاد. مي ابخي نوبيش انا اون اكسبيريونس في الانترناسيونال سي اون اكسبيريونس مزيان. امم. دوكو انا دابا جو مو دي زعما فوالا، دابا جو مو دي المهم زعما سي الا بغيت اون اكسبيريونس على الانترناسيونال جو مو دي que c'est pas le bon moment دابا، c'est pas le bon moment. علاش؟ Peut-être dans 6 mois مي ماشي دابا. علاش ماشي دابا؟ دابا باسكو هو الصراحه دابا لي كونديسيون اللي انا فيهم زوينين، زعما سي با لي كونديسيون اللي يخلوني نحقد ونمشي، يمكن فهمتيني. زعما سي فريمون دي كونديسيون اللي عاجبيني، دونك علاش نمشي في حالي. علاش اوكي. نخوي البلاد. اوكي. كاين داك واحد البوان اخر ديال الستريس. واش دابا المهم دابا تيجي السالاريا، واش كنتي داير لونتربرونيا ستريس كان زايد بزاف ولا كان نفس ستريس ولا كان زايد؟ كان زايد كان زايد. علاش؟ مي هذيك سي بيغ هذيك. علاش كان زايد؟ باسكو انا علاش زايد بلوتو باسكو بحال اللي قلتي. عندك عندك دي فامي ديغيغ، عندك دي جون اللي معولين عليك، كتكون ديك لا ريسبونسابيلتي كبيره. وديك لا ريسبونسابيلتي ديال الا مشيتي درتي زعما فوالا سي بلوس كتكون عندك اون ريسبونسابيلتي كبيره بزاف. وديك لا ريسبونسابيلتي هي اللي كتخليك تستريسي، باسكو الا مشيتي تا فوغي زبلت فيها فشي حاجه كنقولوا، راه ماشي انت اللي كتضيع، ما كيضيعوا الناس اللي سايقين فيك. اوكي. سي فريمون. اوكي. وكيفاش انت كتجاري كنتي كتجاري ولا كيفاش كتجاري هذا الستريس؟ انا عارف انك المهم انا عاقل في ديك الايام باش كنا خدامين اونصوم، باش كتخدمي في الويكاند. واش باقا باقا دابا كتخدمي في الويكاند ولا والو؟ لا ضروري تخدم الويكاند، ويلي ضروري تخدم الويكاند. شنو كتخدمي السبت والحد ولا غير السبت؟ لا واش في لا ستارت اب؟ لا. لا ستارت اب راه كنت انا الاولى كنجي. وكنتي كتخدمي السبت والحد ولا غير السبت ولا غير الحد؟ كتخدم السبت والحد. اوكي. وفي السالاري كتخدمي ويكاند ولا؟ السالاري ان فيت فاش كون تو بارل ويكاند كتخدم دي تروك زعما ديالك بيرسونيل، لا باش تمونتي اون كومبيتونس. لا تنهضروا اون تيرم زعما في الجوب زعما بور لونتربريز. لا ما عنديش داك، بالعكس انا شو با في واحد لا ستركتور اللي تقول لك جي خدم الويكاند. لا ماشي كتقول لك مي نوبيش انه انت زعما انت مثلا لا شارج ديالها طالعه. لا ماشي لا شارج مثلا. لا انت مثلا دابا مثلا تحتي في شي حاجه، المهم انا فاش كان الفيزيون ديالي شويه بايزد مع التكنيك، باش مرات شي حاجه ما كتبغيش تخدم، شي حاجه ما بغاتش وانت تجمعها في العشيه ما فهمتي، خاصك ديريها مثلا ولا المهم ضروري سكان ماستر خصك توجدي شي باكلوغ ولا توجدي شي ديمو وجمع في العشيه صافي سالينا غادي يسد البيرو مع 6. واش انت من داك الجون تاع الناس اللي يكملوا الخدمه السبت ولا تسني حتى الاثنين ما تغلقش ما تخلصيش في داك الويكاند؟ لا انا شو با ما كنفكرش حيت ما تخلص الويكاند. انا بالعكس عندنا الديمو نهار الاثنين مع 8 الصباح، نبقاو عاصرين الجمعه حتى 12 الليل باش ناسيغيو كل شيء. ماشي جو بونس هذا هو لي سبري اللي ماشي عندي، مي جانستور في ليكيب كامله زعما اون ترافاي باغ اوبجيكتيف، اون ترافاي با باغ اور ولا باغ سميتو. الا عندنا لا ديمو ما غنقولوش لا ما نخدمش ما نجيش الويكاند حيتاش ما كنخلصش الويكاند، حيت كيف ما نهار الاثنين مثلا اون فوا غنديرو الديمو زعما فهمتيني tu peux te reposer في السبرينت الجاي فهمتيني اوبتيميزيو لي زورير ديالنا، زعما كاينه فاز دادابطاسيون زعما ما تخدمش تحاسب. فوالا شنو اللي انفلونساك زعما باش وليتي بحال هكا، وليتي كتفكري بحال هكا؟ واش داك الايامات الاناكتوس ولا
ولا حيت درتي لونتربرونيا ولا حيت عزيز عليك تخدمي ولا واتيز؟ لا انا سي با، انا لا فيريتي انا شو اون بيرسون اورينتي بحال هكا شي اوبجيكتيف. امم ما الا عندي ان اوبجيكتيف خاصنا فوالا. لوبجيكتيف ديالنا خصنا نديرو، خدمنا ساعتين خدمنا 20 ساعة، امم فهمتيني؟ غير المره غير خصنا نتعلموا شنو المره الجايه اللي غتخلينا نديرو زعما اون اريف ا نوتر اوبجيكتيف اون ريسبكتون. بحال دابا اليوم تعطلنا بزاف باش ناسيرو الديمو. امم في الغيترو مثلا غنقول شنو هي الحاجه اللي غتخلينا ما تعطلوش. ما نبداوش ما نتعطلوش. امم صافي، و بيتي ا بيتي حتى كنوليو خدامين في ان سبرينت زوين. اون اريف ا فير دو لا ميزون برودكسيون في لا فان ديال السبرينت. فوالا زعما مورا لا ديمو. مي هادشي ماشي من الاول كدير. امم الاول زعما راه كاينين مشاكل، مي ليدي ديغيغ سي كو خاصك الغيترو. دايوغ نرجعوا ندوي على لو بوين ديال الغيترو. الغيترو لوبجيكتيف ديالها ماشي فلان ما خدمش، فلان خرج مع الستة، فلان ما جا السبت، فلان سميتو. لوبجيكتيف سي كو لا سيتوياسيون. امم حنا ما دزناش اون برود. علاش ما دزناش اون اه برود؟ صافي شنو خصنا نديرو باش ندوزو اون برود. دونك سبرينت الجاي خصنا ندوزو اون برود. سبرينت الجاي ما دزناش اون برود، خصنا نفهمو شنو خصنا نزيدو نديرو باش حتى كنوصل داك السبرينت اللي كنوليو ندوزو فيه اون برود. امم فهمتيني؟ كتبقى بحال هكا شنو هذيك ليكيب اكس عرقلات لنا مشكل، شنو خصنا نديرو باش ودايوغ راه عقلتي كنا كنفوزي باغي في لي ريترو ديالنا كانوا زوينين. ما كانش عندنا دي يا ريترو يا فلان خدم فلان دار. سيتي دي ريترو كيفاش ديك ليكيب تولي كتعاوننا، كيفاش اه داك فلان يولي كيعيط معانا، it كيفاش was نربحو ديك لا بيرسون. يا كانت سيتي دي استراتيجي زوينين كنا كنديروهم في الغيط. كانت ليكيب زوينه، كان صراحه المهم ما كانش باغفي مي زعما داك الشيء كان جينيرالمون زوين. انا عاقل داك المهم في لا مي حتى هذا البروجي او كملي اسمحي لي قطعتك عاوتاني. انت هي الكاس انا تنهضر ما خصنيش قلت نهضر. لك حتى لو فيت ان بحال ماشي مشكل، حتى انا راه جوبونس بحال حنايا. اوكي قلت لك حتى لو فيت اننا بحال دابا كيكون ان ديبلوامون، وبحال دابا كان لو تيك ليد هو اللي غيدير الديبلوامون داك النهار، امم كنبقاو معاه. كنا كنبقاو حتى الترونسبور ديال السبعه. السبعه غير فوالا غير بور لو سوتنيغ، ساشون كو راه هو اللي غيورك على بطونه وغيمشي بيه مع ليكيب. صافي غير لو فيت انه كيجيو كيلقانا جالسين نتسناو باش الشوعه في الترونسبور زعما ماشي يا كنت هذاك ليسبري كان ماشي. هو صافي هو غيدير الدبلوم وحنا نمشيو فحالنا مع 4:30 نبقاو معاه مع السبعة ونمشيو. عقله بدا اللغه. عاقل على لغة داك الترونسبور ديال سعود لا كنت تجيو مع واحد السبعه وتولوش ديال اللي كنمشيو فيه بوحدنا. داك ديال الاخر ديال كان ديال السبع كاين ديال السبعه وتولوش وكاين ديال الوازيس يا ماشا. وي اوكي مي هذاك سي زعما سيتي بيان زعما كوم اكسبيرينس. لا كانت مزيان والله الا كانت مزيان. دابا كلشي عرفت كل واحد فين مشى. وهاد القضيه ديال زعما الخدمه ما كتكونش عندها شي امباكت. كاين داك الهضره ديال الورك لايف بالانس و لا مي عاوتاني انا ما قلتلكش حياتك كامله. انا قلت لك غير داك لابس دو طون حيت محتاج ديك الوقيته. مي ليدي سي كو خاصك زعما خاصك تو دوا تروفي اون فاسون اللي غتخلي خاصك اوبتيميزي الوقت ديالك. وانت كيفاش اليوم خدمت اوكي الويكاند انت كيفاش كتوبتيميزي الوقت ديالك؟ بحال دابا انا الويكاند الا خدمت سي ان تروك بيرسون. اوكي بونس كاين شي بروبليم بلاتي. تبلوكيتي جو بونس انت تبلوكيتي بلاتي باش نتيستي. اوكي انا عندي كونيكسيون مزيان. رجعتي تبلوكيتي دابا مزيان اوكي. دابا مزيان وي مزيان اوكي. كتشوفني كنشوفك ياس. اوكي. دونك قلت لك انا زعما قلت لك الا خدمت في الويكاند سي بلوس بور ان تروك بيرسونيل ليا نخدم على ان تروك ليا. مي سينون بور لونتربريز ما عمرني ما وصلت لديك لا فاز ديال اننا نخدمو. دايوغ سي كوم سا زعما سي بور سيت ريزون كون ترافاي اون مود اجيل باغ انكريمون. زعما لانكريمون سي كو ماشي بحال دابا لو مود كلاسيك العادي كتخدم 6 شهور ديال الديفلوبمون فاش كتوصل للميزون برود كتبقى شهرين شهرين كنتي تخدم الويكاند. حنا لا حنا نقدروا نبقاو ويكاند في سبرينت واحد حيت وقع شي حاجه ولا كان شي ديبوندونس ولا شي حاجه خوات بينا في كل سبرينت. ابخي الا كنا كل سبرينت كنبقاو حيت عمرنا ما كنساليو وعمرنا ما كنديرو هادي راه صافي دير كو يا بروبليم زعما بالعكس زعما بحال قلتي ديجا نوتر فاسون دو ترافايي فيها مشكل.
فهمتيني دونك خصنا اميليورو ديك لا فاسون دو ترافايي ديالنا. نهضروا القضيه ديال زعما كيفاش كتجاري الطون ديالك بيرسونيل تو دو ليست كالندر ولا حتى لعبه اللي كتبقى غادا زعما كيفاش كتجاري انت الوقت ديالك. لا تدير دي زوبجيكتيف وكدير دي ديدلاين. لا ما نهضروش على هادي. ما نهضروش على لي بروجي زعما ما نهضروش اون تيرم بروفيسيونيل مي نهضروا بلوز او اون تيرم انديفيدوال بيرسونيل. ماشي بيرسونيل اون تيرم انديفيدوال بالنسبه ليك انت كيفاش كديري زعما واش كتخدمي ب دي زابليكاسيون ولا كتخدمي بكتوبه دفاتر وانا باقا قديمه انا عندي على اكسل. اكسل كديري فيه لي زوبجيكتيف نتاعك كدير دي تروك زعما فوا اش خاصني ندير ها الديدلاين امتى خاصني زعما فوالا ما خصنيش نفوت هاد الوقيته شنو هادي وكتفهم علاش وابخي عاوتاني تو رو بريوريز دي فوا داكشي اللي كان بريوريتير والبارح ما كيبقاش بريوريتير اليوم. اوكي صافي غنسولك واحد الكويشن المهم واحد السؤال كيتسمى ذا كونتراريان كويشن. هذا السؤال ماشي فلسفي شويه ولكن زوين. دونك شنو هي الحاجه اللي كيبان لك انك زعما انت عارفاها ولا كتبان لك انت متاكده منها ولكن لا ماجوريتي نتاع الناس ما فاهمينهاش ولا مختلفين معك؟ يعني كاين نعطيك مثال كاين الناس دابا مثلا اللي كيبان لهم ان المهم كيبان لهم ان الدين ولا مثلا الله ما كاينش. هذا مثال. كاين الناس مثلا كيبان لهم ان الخدمه تخربيقه خصنا نديروا لونتربرونيا. كاين الناس كيبان لهم ان لونتربرونيا تخربيقه. فهمتي كاين الناس دوك اللي عندك واحد الفكره واش انت عندك اون ايدي اللي كيصحابك انك زعما انت متاكده انها صحيحه ولكن الناس الاخرين ما فاهميناش مزيان. شي حاجه اللي الناس انا جو بونس كو بحال دابا هذا سي ان بروبليم اللي كنطيح فيه ديما سي كو الناس ما عارفينش شنو هو لو رول ديال ان سكروم ماستر. اوكي دوكو ملي ما يكونوش عارفينو تيبداو ايماجينيو لو بروفيل اللي هما باغيين. دوكو بحال دابا كاين الناس اللي كيسحاب لهم سكروم ماستر جاي يعاونهم باش يدير خدمتهم ماشي باش يدير خدمتهم مي باش كيدير بحال دابا باش يدير دوك لي. المهم نعطيك ان اكزومبل سامبل بحال دابا ديال لي زيميل كيسحاب لهم ان سكروم ماستر يقدر هو اللي كيصيفط لي زيميل ديال ليكيب. الوغ كل هو يقدر يصيفط لي زيميل في الاول لو طون اللي ليكيب تلقى واحد لو مود دو طرافاي اللي موالفه ديك الساعه هما غيوليو يديروا داكشي لراسهم. يعني ولا بحال دابا يدوي مع لي بارتي برونونط يعيطوا الفلان ديال شي في ديبارتمون هادشي كيسحاب لهم سي دي تاج ديال ان سكروم ماستر. وكل هادو سي دي تاج ديال ليكيب. دايوغ عقلتي فاش كنا نرجعوا نيت فاش كنا خدامين كنا كنقسموا لي طاش. ها اللي يصيفط الميل ديال الكونط روندو ها اللي يمشي لي ديبوندونس اكسترن كنا كنديروا دي اونر كل سبرينت كيكون واحد كيخدم. دايوغ انت كنتي خدمتي مع هذيك ليكيب ديال التيست ديال الغوسيت فاش كنا ديال التيست. كنا كل سبرينت كنديروا اون بيرسون اللي غتدير ديك لي طاش اللي ما غيديرهمش اللي فوالا زعما لي طاش اللي ما ان ديفلوبور ما غيديرهمش ولا زعما لي طاش اللي ما نقدروش نديرهم اون طون كيكيب كنا كندير لهم ان اونر. كاينين دي جون اللي كيسحب لهم هذوك لي طاش سي دو سكروم ماستر دو لي فير زعما دوك لي طاش ديال دوك لي طاش نتاع لادمينستراسيون نتاع اكزاكتومون. غير عاوتاني كاين بحال دابا لو فيت دانيمي كتجي بحال دابا البلانينغ كتقول لك خاص لو سكروم ماستر انيمي لو سكروم ماستر لا بقى ساكت دونك راه ما معاوناش في البلانينغ. الوغ كل لوبجيكتيف ديال سكروم ماستر ماشي تانيمي لهم البلانينغ ولا تانيمي لهم الديمو ولا الديمو ولا ما ندوش سكروم ماستر ولا خاص هذه. الوغ لوبجيكتيف هو انه يشوف اننا اون ريسبكت لوبجيكتيف ديال سبرينت بلانينغ مثلا ان لو زعما الوقيته لو تايم بوكس اللي ريسبكتي اوسي اننا ما كنضيعوش وقتنا في الهضره كيفاش نوبتيميزيو الوقت ديالنا اوكاو كنا كناخذوا بزاف. المهم فوالا سي دي تروك كيشوفهم دي فوا كيكون اون مود غير اون مود اوبسيرفاسيون غير باش يشوف غير باش يديتيكتي دي زاكس داميليوراسيون مثلا ليكيب مي سا فو با دير كو سي ان ممبر ديديي في ديما غيبقى يحضر في سبرينت بلانينغ. اون فوا كتولي ليكيب واعره في سبرينت بلانينغ كيزيدوا يخليها زعما ماشي كيزيدوا يخليها سي بون كتقدر تعيش بلا بيه كتولي بوحدها كدير ديك السيريموني اوتونوم. فهمتيني فوالا لوبجيكتيف ديالي تكون هكا. اوكي غير باش نريفورمي زعما انت القضيه اللي فيها زعما انك انت عارفه ان سكرام ماستر شنو الخدمه ديالو والناس لا ماجوريتي ديال الناس عندهم مشكل انه يفهم. واش كاين شي حاجه اون تيرم نساوش بروفيسيونيل نهضروا اون تيرم بيرسونيل المشكل شي حاجه اللي كتبان لك. انا نعطيك واحد المثال ديال هذه القضيه ديال كونترول كويشن. كاين ناس مثلا اللي كيقول لك ان
زعما سكي كلير انك تخص خويا المغرب. دونك لا ماجوريتي ديال الناس ما فاهمينش. كاين ناس عاوتاني كيقول لك لا العكس، تيقول ان مثلا شنو اللي زعما فهمتي اونتر بيرسون، زعما واش كاين شي حاجه اللي انت عارفه، ماشي هذا غير اكزومبل ما نهضروش عليه، مي زعما انت عندك شي فكره في الراس اللي عارفاها وكتشوفي ان الماجوريتي ما عارفينهاش، زعما ماشي ما متفقينش معاك. انا جو بونس كو هذه في الله تلاحيت في لونتربرونيا. كانوا قالوا لي الا ما عندكش لو بروميير كليون راه زعما بلا ما تلاحي، يعني بلا ما زعما ديري لونتربرونيا. وكانوا قالوا لي سميتو وزعما ولو كليون خاص يكون معرفه، باسكو حتى واحد ما يقدر يفيك الثقه ياك. الوغ كو لا هادشي ما كاينش. تلاحينا سون بروميير كليون وجانا ان بروميير كليون اللي ما كيعرفنا ما كنعرفوه ودار فينا الثقه ولا ان كليون فيدال. كيفاش لقيتوا هذا الكليون؟ كيفاش لقيناه؟ بس نفكر كيفاش لقينا ان ايفينمون. اوكي كنتي كتمشيو لدي زيفينمون؟ واحد ليفينمون كنا كنمشيو لي زيفينمون اصلا. دايوغ لي زيفينمون كنلقى فيهم بزاف ديال لي كليون زعما انت اش ليفينمون اللي مشيتو له؟ شكون عقل يا زعما شنو هو لي تيب، شنو هما لي داكشي اللي السؤال ديالي شنو هما لي تيب نتاع لي زيفينمون كتمشيو لهم؟ دي زيفينمون اللي كيكونوا فيهم لي زونتربرونور اللي كيكونوا فيهم فوالا بيان سور ما تمشيش للايفينمون ديال تيبيعوا فيه الفلاحه ولا الحوايج ولا ما عرفت شنو. هادشي ان ايفينمون اللي زعما تو دو فورت شانس انك تلاقى بدي جون بزاف ديال الناس اللي غيكونوا انتريسي بالسيرفيس ديالك. ما تمشيش ايفينمون اللي غادي تقلب على البرا وسط كنقولوا وسط الرمله. اوكي نضروا على السكسي سكساس. دابا انت فاش كتفكري في لو مون زعما سكسي، فاش كتفكري في النجاح، شنو هو شي شخص اللي كيجيك للراس، شي واحد اللي اون فوا كتقولي سكسي كيجيك بنادم من الراس؟ واش كاين داك بنادم ولا ما كاينش؟ السكسي الصراحه ما عنديش داك بنادم، عندي السكسي زعما اي واحد يقدر يوصل ليه. وشنو هو السكسي بالضبط؟ غير خاصك دير السكسي هو تنجح. شنو هو النجاح؟ وكتنجح كل واحد. شنو هو بالنسبه لك انت؟ شنو هو بالنسبه لك؟ انا كيجيني النجاح كل واحد وشنو عنده، غير ما تكونش النجاح ديالك تكون عندك دار طوموبيل. لا شنو هو ديالك انت؟ فوالا كل فوالا هي الانديبوندونس تولي ما كيفاش كندوي على الانديبوندونس هي تولي تو ديبون بيرسون، كلشي تقدر ديرو راسك واي حاجه بغيتيها تقدر ديرها واي حاجه احتاجيتيها كتلقاها. جو بونس كو بور موا سي سا يعني كتصل واحد النيفو ديال فوالا ما كتبقاش محتاج شي واحد. يعني لانديبوندونس اون تيرم فينانسيير بلوز او موان ياك فينانسيير وكلشي زعما ما كتبقاش محتاج شي واحد. باسكو دي فوا تقدر تكون عندك بزاف ديال الفلوس ولكن تي غاست محتاج ما عرفتش محتاج الفيزا مثلا باش تسافر. ورا مشكله دابا دابا كاين شي حوايج اللي انا جو بونس زعما ديما غتبقى زعما هنا كنعيشوا في واحد العالم اللي شويه فهمتي هنا كائنات اجتماعيه. يعني هذيك الانديبوندونس توتال ما عرفتش نمشي. لا انا ما قلتلكش ما تبقى تدوي مع حتى شي واحد ما تعرفش حتى شي واحد. ما يصل ديك اللعبه ديال اي حاجه تقدر ديرها سي جوست كنت ديليغيتيها. اوكي ماشي انت ما تقدرش. دونك انت ديك اللعبه ديال انا ما نقدرش نديرها صافي الوغ كل انا نقدر ندير هذيك ولكن باش ما نضيعش وقتي معاها غندير كاع واحد اخر. اوكي بحال داك ليكزامبل ديال الفلوس. نعطيك ليكزامبل ديال دوك الفلوس ما كيجيبوش السعاده. المهم داك ليكزامبل ديال نورمالمون الا باش تولي تقول انت الفلوس راه ما كيجيبوش السعاده خص يكونوا عندك دوك الفلوس ماشي انت ما عندكش تقول الفلوس راه ما كيجيبوش السعاده. فهمتيني اش تجيب لك انت بهذه القضيه؟ دوك الفلوس وانا كاعيه. انا جو تروف كو خاص انا زعما نقولها الا عندي الفلوس ديك الساعه جو بو كونفيرمي افيكتيفمون الفلوس راه ان كري با داك لو بونور ولكن راه عندي. اوكي وكاين اللي غايقول لك بلاتي كاين اللي غايقول لك المهم انا ديما شوف ما نديرهمش. لا كاين اللي غايقول لك علاش اصلا انا غنتمحن باش ندير الفلوس الا في الاخر ما غاديش يجيبوا لي السعاده مثلا. ويدير شي حاجه اخرى باش تولي عنده ديك السعاده. يمشي لشي عربيه يعني دابا انت هذه الفكره هذه ديال دابا يعني دابا انت الفكره ديال ان الفلوس كيجيبوا السعاده كتبان لك الفلوس ما كيجيبوش السعاده كتبان لك تخربيقه.
انا كتبان ليا ما يقولهاش واحد اللي ما عندوش. لا وفاش كيقولوها مثلا كيقولوها الناس اللي عندهم. تيقول الناس اللي عنده ديك الساعه يمكن هو لا السعاده ديالو لقاها في حاجه اخرى. امم فهمتي؟ لقاها دي فوا سي جوست السعاده ديالك كتكون عارف لا فامي ديالك. امم فهمتيني؟ دونك اون بيرسون كتلقى راسها بحال ديك لا بيرسون ضيعت وقتها بزاف باش تجمع الفلوس، الوغ كو ديغيغ كون دوزات وقتها كامل مع لا فامي ديالها كانت غتكون بلوز هوروز على انها. امم مي المهم انا عاوتاني جو با هاتي هاد نبقى ليكزامبل. نجمع الفلوس باش نولي ملياردير. يس كملي فهمتيني؟ امم مي غير تنقول لك ما تكونش ديك ما تكونش مقاتل مع الزمان كي تنقولوا، امم على اساس انه الفلوس راه غير زعما نو تو في با د ليميت. خاص عاوتاني ديك لا ستابيليتي فينانسيير، امم ماشي ديك اللعبه ديال فوا عايش، ماشي مضارب مع الزمان وكتكذب على راسك كتقول اصلا الفلوس راه ما كيجيبوش الساعه. زعما راه ما كيجيبوش السعاده، راه كنت اصلا ماشي سعيد. انت اصلا بحالك. زعما كون السعيد وي انت اصلا قاتل مع الزمان وكاعي وفي الاخر كتقول والفلوس ما كيجيبوش السعاده. لا هاد الشيء دابا سعيد. دابا هاد النقاش هذا كيمشي اصلا واش الفلوس خصهم يجيبوا السعاده. يعني مثلا واش بحال كتقول الفلوس كيجيبوا السعاده، بحال واش الماء كيجيب السعاده. تقولي لا الماء وما تشربش فوالا ما كيجيبش السعاده، راه ما غاديش تفرح. انا نشرب الماء ما غاديش نشبع ولا غنشط، ولكن ما شربتش غنموت. سي فري فهمتي سي فري اكزاكتومون فهمتي. زعما هاد القضيه ديال انك تربط الفلوس بالسعاده واحد الكذبه اللي اخترعوها الناس باش يخليو راسهم فقراء وصافي. مي القضيه ديال القضيه ديال السعاده المهم هذيك كطيح في ديك القضيه ديال واش اصلا السعاده هي الغايه من الحياه. المهم واحد النقاش فلسفي طويل مرونه فهمتي. وفي الاخر مي زعما من اصلا فاش كتكون خدام في واحد ديك القضيه ديال المازلو داك لي بوزوان تاع بنادم. حنا في واحد العالم اللي الفلوس كيقدر انه زعما يلبيهم كاملين، ماشي كاملين مي لا ماجوريتي نتاعهم. كاين شي حوايج اللي ما تقدرش تشريهم. يعني مثلا ما تقولش ما تقدرش تشري اون فامي واخا تكون بليونير، ما تقدرش تشريها. ولكن عاوتاني تقول لي الا كنتي بليونير الا كنتي ملياردير الا ما كنتيش ملياردير وكنتي دوزتي وقتك كله مع العائله، ديك العائله الا ما كنتيش مثلا كتصرف عليها راه غادي يكرهوك ديما الانسان. فهمتي؟ دونك راه ما تبقاش ديك القضيه لا راه انا راه اي حاجه درتيها غتندم على شي حاجه. فهمتي؟ ديجا كتخلص واحد لو بري. ديما الا تبعتي فلوس تخلص واحد لو بري. ولكن ماشي ضروري زعما تقدر يكونوا عندك كاملين. زعما كاين الناس اللي داروها زعما كانوا عندهم كاملين. دونك القضيه ديال انك تقدر تربط بان الفلوس السعاده واحد الكذبه وصافي. ماشي شي ماشي زعما ما عندهاش شي باز في لا رياليتي. وفي العالم اللي حنا عايشين فيه فلوس مهمين بزاف. زعما ما كاينش شي واحد اللي يقدر يقول ان الفلوس ماشي مهمين. ما كاع لي بوزوان تاع المهم لا ماجوريتي تاع لي بوزوان تاعك كيتلبوا بالفلوس. والفلوس كتعطيك لا فليكسيبيليتي كتعطيك انك تبدا. يعني انت اصلا مقاتل مع الزمان راه ما كتقدرش اصلا تفكر يعني واش كيجيبوا السعاده ولا ما كيجيبوا السعاده. وي سي فري صدق. وانت كيفاش كتعاملي مع الفلوس زعما كيفاش واش اللي جابوا اللي كيدير النهار ولا ولا لا ضروري لي بارني. اوكي دونك ما كتانفيستيش ولا شنو؟ كيفاش ما كان انفستيش زعما على حساب ان فيت الانفستيسمون راه فيه وفيه. كاين اللي كينفيستي في الذهب، كاين اللي كينفيستي في فوالا المهم دي تيتر دو بلاسمون كيمشي لابورس، كاين اللي كيمشي انفيستي في دار. كل واحد كاين اللي كينفيستي في كريدي كيغرق راسو كريدي. انت فاش كتنفيستي؟ انا جانفيستي بور لو مومون جانفيستي في مون بيان اتر. كتمشي لاصال وي سيتي كلاب. لا تو انفيستي في دي تروك اللي غيرجعوك اللي المهم واحد الوقيته تلقى راسك انه تانفيستي في الصحه ديالك، تانفيستي في بزاف ديال لي تروك زعما تا زعما تا سونتي بسيشيك. بزاف ديال الناس ما كيتسوقوش ليها وتا كيتسطاو تيقولوا سحروا لي. ناري واش كانت القضيه دي؟ لا بزاف كتلقاه زعما فريمون دار البورن اوت ولا ما عرفت شنو تيقول لك مسكين سحروا لي. اوكي وانت كيفاش كتردي البال للسونتي بسيشيك؟ كتمشي للبسيكولوج ولا شنو؟ دي فوا لا
غير ودي فوا غير لي فواياج دي فوا غير ما عرفتش جو كونفيرم كنمشي عند بسيكولوج زعما سي با ان تروك ماشي بسيكولوج هذاك اللي كتبقى عاد تعاود ليه ما كيعطيك لا دواء لا والو بسيكياتر مابقاش وقيل. كنسميو المهم شي واحد كتعاود ليه وصافي غير بوغ امم ديسكوتي امم هذاك عادي انا هذاك جونكو زعما جونكوراج الناس يمشيو ليه وجي انكوراجي با مال دو بيرسون اللي من لونتوراج ديالي مشاو اي نون با ريغريتي وحتى انا جي با ريغريتي زعما امم الا احتاجيتو نمشي عندهم كي غديري تعرفي انك غير احتاجيتي. جو بونس راه باينه ما عرفتش كتحسي براسك مشيتي لتما. اش كتحس المهم جو سي با كتكون جو بونس ما عرفتش كاين ناس ديك اللي ديال الشائعه ديال انك الا مشيتي للطبيب النفساني راك حمق ولا لا كاين. المهم هذوك الناس يقدروا يديروا ديك الشائعه انا ما كنديرش ديك الشائعه انا الا مشيتي عند الطبيب حيت محتاجه اوكي كتعملي ديك القضيه ديال السحر قلتي سحروا لي كتعملي بزاف. لا ماشي كنامن بها مي عارف فاش كنشوف دي تخوك بحال هكا امم كتلقى كتشوف الناس تقول هذا زعما كيبان لك هذيك لا بيرسون ال ديبريم مي حنا والوغ كو الناس تيقول لك واه مسكينه سحروا ليها ما بقاتش الوغ كو كتقول هادو كون مشاو غير كون مشات غير عند بسيكياتر مثلا بسيكولوج تعاود لي. كون فوالا كون راه ورجعات مزيان بيان سور ماشي عند داك كيعطي الدوايج باسكو دي فوا هذاك كيعطي الدوايج ولا كيخرج عليك سير عند هذاك اللي باسكو اون فيت بحال قلتي السوب كونسيون ديالنا كي ابسوربي بزاف ديال لي تروك دوكو المهم زعما الوغ كو هذاك لا بيرسون اللي كتمشي عنده كتعاود ليه هو اللي كيخليك تخرج دي تروك من السوب كونسيون ديالك اللي انت ما كتشوفهمش اللي هما سبابك باش مرضتي. مي هاد القضيه ديال الدوايات جو بونس كاينين زعما كاين اعراض اللي خصك الدوايات حيت المهم كاين دي نوفو دابا في دوك الاطباء النفسانيين. المهم كاين اخصائي نفساني هذا اللي كتجلس كتعاود ليه وكاين طبيب نفساني اللي هو يقدر هذا كيكون يعني حتى في لي زيتود واحد كيكون قاري دكتوراه كيكون عنده طبيب كيكون طبيب والاخر تيكون قاري علم النفس يعني كيكون قاري غير علم النفس هذاك تعاود ليه يقدر يعرف شي لعيبات. دونك الفرق بيناتهم هو ان هذاك الطبيب يقدر يخرج دوايات وشي مرات انا داكشي اللي قريت كاينين ناس اللي فيزيكمون عندهم مشاكل زعما الدماغ ديالهم دوك ما الدوبامين تيسموا دوبامين ريسبتورز تيكون فيهم مشاكل دونك هذوك الدوايات كيقدروا يعاونوهم انهم يخرجوا من ديك لا ديبريسيون فهمتيني. دونك ما نمشيوش عاوتاني ديك القضيه ديال الدوايات مي لا جو كونفيرم مي ابري كاين الدواء اللي كيعطيك كتشربو باش تولي تنعس باش تولي الوغ كو سي كوم اون دروغ راه اون فغي راه غير كتدروغا الوغ كو خاصك تمشي لا سورس ديال المشكل اللي غير في الدماغ المشكل اللي ما عرفتش واش تقدري تقولي لنا زعما ما ندخلوش فيها في شي حوايج بيرسونيل مي شنو الحوايج اللي خلاوك انك تمشي طبيب نفساني ما بغيتيش تقوليهم نقدر زعما ما ندخلوهاش مي بيان سور ما نقولهمش مي زعما مي زعما لي سيتوياسيون اللي كتمشي عندهم سي دي سيتوياسيون اللي كتولي سي با جو بونس كو دي فوا سي جوست كيسيون كون تو بير كونفيونس ان توا كون كيبدا يبان لك دي تروك دي فوا تقدر فاش كيبدا يبان لك كلشي كحل مثلا فهاد لو كاس تقدر تمشي تيبان لك انا ديما سميتو انا المهم انا ما مشيتش في لو كا ديال انا وكيبان لي كلشي كحل مي مشيت في واحد الوقيته اللي جي بيردو كونفيونس ان مون كنت في واحد الوقيته اللي فريمون المهم زعما جي او بلوس سوبر كونفيونس ان مون بلوس كتديغراد اكثر دونك دوكو كل ما مشيت عند طبيب نفساني كنت نقدر نتهمش كي كنقولوا يقولوا سحروا ليك اي اكزاكتومون العين هاد القضيه ديال العين الوغ كو هادي سي جوست وقعوا دي زيفينمون واحد بحال قلتي دي زيفينمون اللي وقعوا لي بوتيت ا بوتي ولاو كيخلوني نفقد الثقه في راسي وكل ما مشيت عند دكتور كنت نقدر نفقد تالمون الثقه في راسي كما كنزعم ندير بزاف ديال الحوايج كنت عايشه في الخوف ما نقدرش ندير باسكو نبقى عايشه في الخوف دي زانتربريتاسيون لا ما ديريش هذا الشيء حيت درتي هذا الشيء اش غيوقع دونك عبلاش بقاي في طازون دو كونفور بقاي في داكشي اللي انت سميتو بقاي في داك لو كاري صغير ما تخرجش منه باسكو الا مشيتي تخرجتي منه راه هادي et ça impacte moi je pense que surtout l'estime فاش كتكون quand tu perds en estime هذيك vraiment شي حاجه خايبه بزاف
باسكو عندها دي زيدي كونسيكونس نيجاتيف بزاف. وهذيك الا مشيتي جو بونس الا مشيتي حتى ضيعتيها مشكل. يا انا مشكله. كنشوف هذه القضيه صراحه، كنشوف حتى هي تولي مشكل، المشكل كيزيد يكبر فاش خصوصا دابا حنا مع السوشيال ميديا ولينا معزولين. مهم. ولينا بحال فهمتي بزاف د الناس واخا ديك العلاقات اللي كانوا شحال هادي بداو بحال ولاو مهم. كيديجيتاليزاو وفاش مهم. شي حوايج كديجيتاليزيهم الكاليتي نتاعهم كتهبط. يعني بلاصه ما تمشي عند شي صاحبك ودوز معاه واحد نص نهار كتصيفط ليه ايموجي في واتساب، مهم. دونك بنادم مع الوقت كتولي حاس براسك كتولي بوحدك. وهذا مشكل صراحه كبير. دونك زعما انا جو بونس داك الفيرست لاين اوف ديفense ان بنادم يكون عنده ناس اللي زعما ناس في حياته، زعما ناس حقيقيين يهضر معاهم كل نهار لا في سبيل الله فهمتي. ماشي انا انصاحب معاك كيفاش انت في النيتورك ديالي غادي غنبروفيتي منك. جو كونفيرم ودايوغ زعما الناس اللي فريمون زعما اللي عاونوني انني نطلع من ديك لا سيتوياسيون سيتي غير بحال اللي قلتي البسيكولوج هو اللي وراني يس اورينتاني. يس مي لي جون اللي مي سي با هو اللي كيخليك تولي ترجع توقف على رجليك. سي لي فري زامي ديالك لي كون جو بارل دو فري زامي سي دي زامي اللي تقدر ما تدوش معاهم 10 سنين ولكن نهار تحتاجهم كتلقاهم. الوغ تقدر تلقى دي زامي اللي نهار ما طمت كدوي عليهم نهار توقف عليهم يقلبوا وجههم. سي لي فري زامي هادو اللي هما اللي عاونوني زعما سي فريمون سي لي فري زامي اللي عاونوني حتى وقفت على رجليا. ودايوغ حتى فاش كنت في لونتربرونيا عاونوني بزاف. اي لونتربرونيا سي فريمون اون ايكول لا في تا في لا في تا كارير بروفيسيونيل لا في بيرسونيل. باسكو تما كتبين لك لو فري فيزاج ديال الناس اللي كنتي كيصحاب لك صحابك ديال بصح، وكتبين لك ان لي جون انت كتلقى دي جون اللي فريمون اللي بعاد بزاف كيرجعوا زعما كيرجعوا دي فري زامي. كتلقى دي جون اللي انت ديما كيسحاب لك سي فري زامي وداك الشيء ونهار حليتي عينك وانت معاهم هما اللي قلبوا ظهرهم الاولين. دونك حتى هكا زعما حتى لونتربرونيا سي ان فلتر لوي اوسي كيخليك تفلتري الناس اللي كي كنقولوا صحاب مصلحه وصحاب ديال المواقف. كتخليك تعرف صحابك ديال المواقف بصح ماشي صحابك ديال المصلحه اللي نهار كتكون عندك كلشي بخير راهم معاك نهار ما كيبقى عندك والو ما كيعرفوكش. كتلقى ناس اللي نهار ما عندك والو عاد هما اللي عاونوك ترجع عندك كي كنتي قبل. وانت زعما كيفاش كيفاش كتخلي الصله مع هاد الناس هادو اللي كيعاونوك زعما اللي كانوا عاونوك في لونتربرونيا؟ واش كتجلسوا تشربوا قهوه اونصامبل ولا حيت دابا كاين واحد الترند انا شفتها زعما بزاف خصوصا في الدراري اللي يلاه جون عندهم بزاف ديال الانرجي باغيين يديروا شي حاجه في حياتهم اون تيرم بروفيسيونيل. كتلقى كاين هاد الترند ديال انك شوف انا صحابي ما شغليش فيهم فهمتي القضيه ديال انك كتبعد كتبقى راسك مقاتل راسك. وهذا انا جو بونس يقدر يكون مشكل. كيفاش انت زعما واش هذا زعما واش انت كيفاش كتخلي ديك الصله ما بين واش خصنا اصلا نخليو ديك الصله مع دوك الناس ولا كل واحد يعيش حياته وصافي ما شغلناش؟ جوستومون انا سيتني زعما هادو لي زامي اللي نيت صدقوا سي دي جون اللي كل واحد كيعيش حياته نهار كيحتاجك نهار كتحتاجو هو زعما فوالا كتوقفوا مع بعضياتكم. نهار بغيتي تشرب كافي كتدوي معاه كتقول ليه واش مسالي ناخذ كافي تيقول لك مسالي كتاخذوه. نهار اخر تيقول لك لا ما مساليش. فوالا بحال هكا سي با دي جون اللي خصك كل نهار تصيفط لهم سالو ولا كوكو ولا بونسي ولا ما عرفت شنو اجي بشرا انا صاحبك اجي ولا مي سي دي جون اللي فوالا اللي هو عنده حياته وانت عندك حياتك. تقدروا تلاقاو من بعد عام كترجعوا بحال يلاه البارح تلاقيتو زعما ديما كتبقاو ما كاينش داك زعما سي كوم سي فوالا زعما بحال بقى سي كوم د لا فامي زعما سي كوم سي بحال راك مع خوك ولا مع اختك. يس يعني كتبقى الغولاسيون دي زعما كتبقى الغولاسيون قويه واخا زعما واخا كتبعد. اكزاكتومون واخا كتبعد. يا it was a nice discussion. واش كاين شي حد اللي بغيتي تشوفيه في البودكاست؟ شي سميه؟ كاين شي حد عطينا شي سميه. جو سي با جو بونس نقدر كلثوم ما تعرفاش كانت قولي عطيني السميه كلها نلقاوها ان شاء الله في لينكدين ونهضروا معاها. كلثوم القديوي. يا شنو كدير؟ جو بونس هي بو بارطاجي هي سكرام ماستر بحالي
تي جو بونس زعما il peut partager زعما هي عندها ان بوين دو فيو زوين زعما عندها دي بوين دو فيو مختلفين ضروري اوكي شي سميه اخرى في اينا دومين اللي كان شو اي واحد بغيتي زعما ندير معاه ديسكاشن بحال هكا وتشوفيه سمعي لي واحد ساعه ساعتين اي واحد عطينا اي سميه ما عرفناش ايلون ماسك جاستن بيبر اوكي مشيك بعيد مشيك برا لا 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 خلينا في المغرب بعد على المغرب كنفكر لك شكون كنعرف باقي في المغرب حيت اللي كنعرف هو المغرب وهي ماشي مشكل اصلا شنو تبغي ديفلوبور شوف. تبغي اصلا اي واحد برا المغرب دابا اصلا كلشي ريموت سو كنديروا بودكاست ريموت زعما واخا يكون في قنطهار عطينا شوف عطينا اي سميات ماشي ضروري الدومين عطينا هذا فهمتي بودكاست ماشي تكنيك زعما جاست كنهضروا مع الناس وكنديو نجيبوا في الهضره كاس داشي فهمتي كنسوق تشربوا واخا ما كاينش هادشي كاين غير الماء ولكن يا زعما اي سميه عطيها لي انت باغا سميه ولا بزاف السميات اللي باغا تسمعيهم ساعه ولا ساعتين نديو نجيبوا في الهضره الصراحه ما طاح لي والو دابا في دماغي اوكي دونك قلتي كلثوم غير كلثوم باسكو جو بونس عندها المهم زعما هي طاحت لي في دماغي حيت شي اللي كنت دويت معاها ديرنييرمون وفوالا زعما حتى هي الا زعما الا اون فيزيون بروش دي فوا ديفيرونت على لي فيزيون ديالي وجو بونس هي تقدر تعطيك اكثر وعاد حتى هي عندنا ان بوان كومون سي كو حتى هي فينانس دونك حتى هي سكرام ماستر فينانس دونك الناس ديال الفينانس واخا كلاشي شي الناس ديال الفينانس اليوم لا مي زعما ان فيت ماشي كلاشيتهم مي كندوي على ولا زعما انا كنت بحالهم فهمتيني زعما فوالا انا اللي داز جوستومون سي كو درنا الفينانس كاملين حيتاش قالوا لنا انا الفينانس مزيان ولقينا كلنا راسنا افيك ان ديبلوم ان فينانس دوكو بحال قلتي المارشي فيه بلوس دوفر كو دو دوموند اوكي سامر خصني نجاوب سالينا اوكي يا سالينا المهم غير الفيدباك صغير كي جاك البودكاست زوين خايب جاني مزيان سيتي بيان المهم سيتي بيان ميرسي بور لانفيتاسيون ميرسي بور هادشي كامل المهم سيتي بيان صراحه مش هادي كنت زوين مش هادي ما هضرناش بحال ديما تلاقينا وي سي فري خصنا نتلاقاو المهم شي نهار الا جيتي لي فران ولا جيت لكازا ولا شي اوكي شكرا بزاف انا اوكي شكرا بزاف غنسالي دابا لابيل سمحي لي الا شغلتك على لابيل شكرا بزاف يا نتلاقاو ان شاء الله مره اخرى بسلامه ميرسي سانتو شكرا يلا بسلامه باي باي ميرسي également